للتو أطلقنا اشتراك 8. من مزايا اشتراك 8 أن الحلقات في كل إنتاج 8 تنشر قبل فترة للمشتركين فقط. فلو كنت مشترك في 8 تسمع الحلقة هذه قبل، بيكون في مزايا مثل التفريغ النصي، فتقدر تبحث عن النص للحلقة نفسها. وفي مزايا كثيرة موجودة فقط لمشتركي 8. رابط الاشتراك موجود في وصف الحلقة، أو إذا راديو 8 ضغطتين تشترك. مشكلة الكلام في الوظائف إنه كله كلام. والله كله كلام صدق. والله ما هو صدق. والله كله كلام صدق. قاعد يا أخي لأن الموضوع يعني شوف يعني مثلا دقيقة موضوع هذا خيال علمي لبس لبوس العلم، فالناس انخدعوا فيه بأنه علمي. ما أشوف في فرق كبير بينه وبين يوم كانت حضارة المايا تقول إن البشر سيفنون عن وجه الأرض عام 2012. بس طبعا جاء عام 2012 والناس كانوا على أحر من الجمر ينتظرون الهلاك من أين يأتينا. مرة 2012 ما صار شيء. والله فرق. هذا شيء نفسه. والله فرق. والله طيب فرق هائل. شوف الفرق الوحيد هو إن موضوع الذكاء الاصطناعي لبس لباس العلم. لا بس كيف الحال؟ بخير. طيب إن شاء الله. مقالتك عملت عمايل يا شيخ. والله شوف ما شاء الله التلوين اللي ملون على الآيباد. استجواب بيصير ما هو بودكاست. لا بس ودي أفهم فكرتك. هي أفكار كثيرة، المقالة فيها أفكار كثيرة. بس إنها كلها تصب في فكرة إن الآلة هو الهدف من المقالة. بيان قصور الآلة. ففي أشياء نتشارك مع الآلة في قصورها فهي موجودة فيها، لكن في العموم هي مستهدفة الآلة نفسها. والقصور طبعا إما يكون قصور عادي ممكن يتغلب عليه زي ما بينت في المقدمة، أو إنها توصل لدرجة الاستحالة بحيث إنه ما راح تتعدى ذي حقبة ولو بعد حين ولو بعد 1000 سنة. أعطني فهم. بس إن إيش الفكرة؟ هي إنك أنت يعني أصلا حتى أنت معنونها استحالة غلبة الآلة للبشر. حلو. صح؟ فأنت تقول إن الآلة لن تغلب البشر قطعا. أحب القطيع. هو الواحد ما لا يكون ضعيف يقول والله ممكن، ولا يقول إنه بس ما يقطع إنه الواحد هو عنده برهان. هو على أن المقالة المطولة يمكن كم 12 ولا 13 ألف كلمة، إلا إني لسه أعتبرها مختصرة. مع ذلك هي في نسخة منها المختصرة يعني اللي هي في الصفحة اللي نشرت الصفحة الأخيرة في نشرة الصفحة الأخيرة. مع ذلك أنا ودي أتوسع فيها أكثر أصلاً. والله الناس راح كل يوم تيجي أدلة أكثر، لأن بعض الأشياء الظاهرة الواضحة تلقى فيه أدلة كثيرة على استحالتها أو على وجودها. يعني زي ما وجود الله مثلاً في آلاف الأدلة على وجوده. فكل ما كان الشيء واضح شديد الوضوح كل ما لقيت أدلة كثيرة عليه. لكن طبعاً في بعض الأدلة يكون في غشاء بين الناس وبين الدليل، فما إما أنهم يأولونه لين ما يوافق هواهم أو أنهم ينكرونه يعني. بس يعني اللي يختلف معك يعني بعتقد أنهم علماء. صراحة ما أنكر يعني في كبار يعني مختلفين بالموضوع. وأتوقع أنهم غالبية من يعمل في صناعة الذكاء الاصطناعي والمجال هذا بكل أقول غالبية شوية كلمة كبيرة صراحة. هو غالبية اللي لهم صوت. أيوة أتفق معك، لكن قصد نظرك مغيبين؟ ما هو غيبين أكثر من الموضوع ما هم مهتمين فيه. يعني صراحة أنا قسمهم 3. في الناس اللي يتكلمون فهذول قسمين. الغالبية منهم اللي صوتهم عالي هذول يقولون بغلبة الآلة وإن كلها سنين جاية وخلاص الإنسان على جنب. وفي الثاني اللي يتكلمون اللي يقولون بالاستحالة، أو على الأقل ما هو استحالة أكثر من إن الموضوع ترى مطول يعني نحتاج مئات السنين علشان نغلب. وفي الغالبية العظمى بالنسبة لي أنا اللي أسميهم لا اكتراثيين، اللي ما يهم الموضوع بالعكس مزعجنا من ناحية إنه آخذ صخب إعلامي على شيء ما يستاهل، بينما الناس هم في أبحاثهم. هذا الكلام غالبا على الباحثين ما هم مشغولين بهرجة هل الآلة ستغلب ولا ما هي ستغلب. لأن أنا أشوف الموضوع غلبة الآلة أصلا هو موضوع ما هو علمي، ولا موضوع تقدر بسم الله تحطه على ورقة وقلم وتبدأ تحاول تحسب فيه هل هو صح هل هو خطأ. هو موضوع ثقافي أكثر من إنه موضوع علمي يقدرون يتناقشون العلماء فيه. فلذلك هو ما هو موضوع مهم بالنسبة للغالبية هذول. وإن كان يعني الوضع قاعد يتغير في السنين الأخيرة،
ما هو بسبب كثرة الأدلة يعني على هذه الغلبة، أكثر من أن تغير ثقافة الناس. لأن الموضوع بالنسبة لي أنا زي ما قلت لك ما هو علمي أكثر من أنه ثقافي. وش تقصد؟ بمعنى هو ثقافي فكري تراكم عبر السنين لين ما وصلنا لهذه الناحية. يعني من الأشياء اللي يقولها مثلا أرسطو، فأرسطو فيلسوف قبل 2000 سنة، هي أكثر من 2000 سنة حتى. فكان يقول أن طبقة الرؤساء والطبقة الحاكمة هم عقولهم أذكى ولا أحسن من طبقة العبيد، فالعبيد عبيد أو من الدرجة السفلى لأن عقولهم أدنى من الطبقة العليا. فهذا الفكر مع مرور السنين، مع تغير الأفكار، مع البرهان عليه والتدليل، وصل إلى مرحلة أنه طيب دام الذكاء هو اللي راح يخلي ناس يغلبون الناس، فنبدأ نخاف من الذكاء الاصطناعي. لأن الذكاء الاصطناعي لو قلنا أنه راح يغلب البشر، فنيجي هنا بكلام مثلا سنجلاريتي، ولا الناس اللي يقولون أو المتفردة، اللي الناس اللي يقولون الآلة راح تسيطر على البشر، راح تفنيهم، راح يخضعون لها، لأن من هذاك الفكر القديم. فجذوره الفلسفية موجودة. فعدل لو تبغانا نبدأ مثلا من بدايات الذكاء الاصطناعي، هو المشكلة قبل أن نتكلم عن الذكاء الاصطناعي لازم نتكلم عن الذكاء نفسه. كلمة الذكاء يعني ما تقدر تقول عن شيء هو اصطناعي ولا طبيعي لما تعرف الكلمة الأولى الأساسية اللي هي الذكاء. وأنا أزعم إن الذكاء شيء ما تقدر تعرفه، شيء طبيعي في الناس ومعرفتهم له فطرة أكثر من إنه كتابة وبرهان عليه. يعني أمثل أنا زي الحب، زي الحزن، زي الفرح. ما تقدر يوم أقول لك عرف لي الفرح ممكن تقدر تجيب لي تعريف عام كذا، لكن أقدر أطلع لك أشياء برا الفرح، لا برا التعريف اللي أنت قلته، لكن من نفسك تقول إنه أيوه هي في الفرح أو هي في الحب. فهي زي الأعرابية يوم عرفت الحب وقالت إنه جل عن أن يخفى وخفي عن أن يرى. فالذكاء نفس الشيء، هو جل عن أن يخفى، الكل يعرفه، لكن خفي عن يرى من ناحية إن ما تقدر تعرفه. وغالب التعريفات، يعني أنا طلعت على أبحاث كثيرة في تعريفات الذكاء نفسه، ما الذكاء الاصطناعي، غالبا تكون إما ناقصة بحيث إن زي ما قلنا في أشياء خارج عن التعريف، أو أن تكون فيها دور. بمعنى يجيك تعريف مثلا يقول لك الذكاء هو إعمال العقل بالتفكير أو reasoning ولا شيء زي كذا، فيبدأ يعطيك أشياء من عوامل العقل. كل واحدة من هذه هي أصلا عشان تعرفها راح ترجع للذكاء. فصار الموضوع عندك دائري، اللي عشان كأنك تقول الذكاء هو الذكاء، أو الذكاء هو إظهار صفات ذكية. يعني مثلا من الأشياء اللي يقول لك الذكاء هو إظهار صفات ذكية مثل مثل مثل. فكلمة ذكية أنت دخلت في الدور، ففسر الماء في الأخير بالماء. فما تقدر تمسك التعريف تعريف كذا تقدر تكتب بصورة رمزية مثلا إنه خلاص هذا التعريف ما يختلفون عليه اثنين. لكن تعريف الذكاء بالنسبة لي على عدد المشتغلين في الذكاء نفسه. وش التعريف اللي تميل إليه أو نقدر نتفق عليه في هذه الحلقة؟ هو شوف، في بيننا أنا وياك تعريف نقول على الأشياء، في أشياء ذكية، في أشياء غبية، في أشياء ما هي من الذكاء. يعني ما تقدر تقول مثلا هل إذا طاحت أو سقطت حجرة من السماء من الجبل هل هذا الفعل ذكي ولا لا؟ هذه في أشياء مخرجة منها اللي ما تقدر. طبعا بالنسبة لي أنا سقوط حجرة من جبل أو شيء هو نفسه بالضبط الذكاء الاصطناعي، اللي هي عملية رياضية أكثر من أنها عملية عقلية موجودة في الآلة نفسها. فلذلك أنا أخرج أصلا الذكاء الاصطناعي من الذكاء نفسه. بجي للذكاء الاصطناعي، بس ودي نتفق على وش الذكاء. ما نقدر يعني أي تعريف نقدر نتفق عليه، لأنه الحلقة هي كلها هل الآلة تتفوق وتكون أذكى من الإنسان ولا لا. فإذا ما قدرنا نتفق على شيء بيننا ولو أنك ما تتفق 100%، يعني بيصير ما أعرف أنا وش تقصد بالضبط، أو حتى هو اللي أنت تعرفه واللي أنا أعرفه عن الذكاء واللي المستمع يعرفه هو واضح. يعني ما نقدر نقول مثلا ما نقدر نتكلم عن الحب لما نعرف الحب أول. الكل جرب شعور الحب ولا ما جرب، يعرف الحب إيش هو، يعرف الشيء اللي خارج عن الحب إيش اللي داخل في الحب. ما أقدر أعطيك تعريف الصراحة. يعني في تعريفات كثيرة، يعني مثلا من التعريف واللي مستعمل كثير مثلا في الذكاء الاصطناعي إن الذكاء هو قدرة يسمونه agent أو العامل أو الفاعل على تحقيق أهدافه. هذا التعريف مشكلته إذا اتفقنا عليه وعادي نقدر نتفق عليه، يعني لا مشاحة في الاصطلاح من هذه الناحية اللي عادي عشان لا يوقف الموضوع في الذكاء وتعريفه، عادي نقدر نعدي الموضوع. لكن لو فرضنا اتفقنا على هذا التعريف، مشكلة هذا الشيء إن تحقيق الأهداف إذا أنط الذكاء بتحقيق الأهداف راح تدخل أشياء ما هي ذكية، يعني أو على الأقل تصرفاتها ما نقدر نتفق على ذكائها. يعني مثلا البكتيريا
أو الكائنات اللي أقل من البكتيريا عادي بالنسبة لي تقدر، لو فرضنا هدفها الحياة أو أنها تعيش، عادي هي عايشة من مليارات السنين. فنفس الشيء لو فرضنا يعني مثلا كمان مرات يزيدون تعريف أنه تحقيق الأهداف في أكثر من بيئة. نفس الشيء البكتيريا تقدر تحطها في أكثر من بيئة وتعيش فيها. بالعكس هي من هذه الناحية أذكى من الإنسان. الإنسان في بيئات كثيرة ما يقدر يعيش فيها، ما يقدر يعيش في البراكين مثلا في أعماق البحار، بينما البكتيريا في أنواع منها تعيش في أماكن مختلفة. فلذلك كان صعب بالنسبة لي أنا أني أعرف أكثر من أنه التعريف اللي في بالي وفي بالك، اللي إذا شفنا أنه لا والله هذا في واحد حل هذه المسألة ولا جاب فكرة غريبة عجيبة، نقدر نقول إنها فكرة ذكية، بحيث إن ما نحتاج أن نعرف إيش هو الذكاء. فما يحتاج أن أعرف لك إيش هو الإنسان، ما يحتاج عشان نبدأ نتكلم في البشر مثلا، ولا ما يحتاج أقول لك أعرف لك إيش هو البودكاست عشان نبدأ ندخل في البودكاست، ولا إيش يعني مقدم. فبشكل عام نعرف إيش يعني بودكاست، إيش يعني بشر، إيش يعني إنسان، بدون ما نحتاج أن أنا نفصل في المصطلحات ونفسها ونعرفها يعني. أوكي. طيب وش تقصد في الغلبة؟ هو مشكلة الغلبة إن أنا بالنسبة لي إنه ما راح تصير الغلبة اللي يقصدون فيها مثلا أصحاب المتفردة والسنجلاريتي أو السوبر انتليجنس، الذكاء الخارق، اللي بحيث توصل الآلة إلى مرحلة هي مسيطرة والإنسان تحت ضغطها وتحت رحمتها، بحيث أنها لو أمرت بإهلاكه هلك، ولو أمرت بحياته عاش. هذه طبعا أقصى أنواع الغلبة اللي يقولونها. لكن بالنسبة لي أنا الغلبة اللي أقصدها في المقالة بحيث أنه يكون كل شيء موجود في الإنسان الآلة غلبته فيه، سواء من ناحية تجريد الذكاء نفسه، من ناحية التعقل، من ناحية الفهم السببي للأشياء، من ناحية المشاعر، من ناحية فهم العالم، من ناحية العيش في كذا مكان بدون الحاجة البرمجة خارجية يعني. فهذه الأشياء هي اللي ممكن نقول أنها هي الغلبة اللي قاصدها أنا بالمقال. لكن طبعا أنا ما أقصد بالغلبة في أفراد المهام. يعني مثلا ما أقول لك إن باستحالة غلبة الآلة في الإنسان في الشطرنج مثلا، ولا في كل حل المسائل الرياضية. يعني في برامج زي لين مثلا تقدر تحل لك مسألة رياضية أو تبرهن لك يعني برهان رياضي، صعب على الإنسان إنه يتتبع خطواته. ما هو غباء منها أكثر من إن لكثرتها وصعوبتها يعني مثلا زي الشطرنج. يعني الشطرنج أصلا الآلة غالبة البشر في الموضوع. الناس يحسبونه من التسعينات، من يوم غلب ديب بلو كاسبروف. لا، الغلبة كانت من يمكن الستينات أو نهاية الخمسينات. كانت الآلة تقدر تغلب الناس العاديين مستواهم في الشطرنج، اللي هو اللي شبه محترف، ما نقول إنه محترف، هاوي أو شبه محترف. بينما اللي أخذ صجة إعلامية اللي هو يوم غلبت الآلة ديب بلو الإنسان، مو هو أي إنسان، كمان بطل العالم في الشطرنج. طبعا هذه الغلبة مشكلة ما تقدر تقول إنها غلبة متساوية، لأن يعني زي في حالة ديب بلو كان يحلل في الثانية الواحدة مئات الملايين من الخطوات. بمعنى يقول إن الجندي راح لو يتحرك كذا هذا راح يصير كذا. في كل سيناريو من هذه السيناريوهات إلى مئات الملايين يحللها في الثانية الواحدة. بينما الإنسان يعني لو فرضنا ممكن 10 20، يعني لو قلنا 1000 خطوة في الثانية يحرك، مستحيل يفكر بهذا الشيء. فقوة الإنسان في هذه الناحية ما هو اللي يسمونها بروت فورس، يعني اللي زي في الديب بلو، زي في هذه الناحية اللي يجيب أشياء حتى لو إن نسبتها صغيرة لكنه فكر فيها. بينما الإنسان في أشياء بديهية بالنسبة له اللي ما راح يحرك الملك إلى نقطة راح يموت فيها. بينما ديب بلو تلاقيه يفكر في نقطة زي كذا، ما هو تفكيرا منها أكثر من إن الخوارزمية تقول له سوي كذا بعدين سوي كذا. فمن الأشياء اللي سواها أو فعلها كانت مثلا إنه يحرك الملك كذا. فهو شاف إن قيم هذه النقطة حركة تحريك الملك، لو حركنا الملك إلى هذه النقطة الملك راح يموت. فهنا يقولوا لا، ما سوي هذه العملية. بينما الإنسان بديهيا ما راح يسوي هذه الحركة، ما راح يفكر فيها أصلا. فهذا بشكل عام يعني تعريف الغلبة، إنه مستحيل، يعني ما راح يتغلب على الإنسان في المشاعر، في إظهار الحب مثلا، في إظهار الرحمة، في إظهار الرأفة، في الأخلاق نفسها. لأن لو رجعنا مثلا لتعريف الذكاء، أنا مشكلتي أن الذكاء داخل علينا من الناحية الغربية أكثر من إنه وصل لنا من تراثنا. بمعنى يعني لو تشوف مثلا زي الفارابي كان يقول إن العرب تصف اللي يستخدم عقله يعني أو المستعمل عقله في الخير يسمونه عاقل، بينما اللي يستعمله في الشر يسمونه داهية. هذا الشيء تلاقيه حتى من شواهده، يعني تلقاه حتى عندنا في العامية، اللي لو نشوف مثلا أحد سب أحد
وهذا أعرض عنه مشي. نقول والله ما شاء الله إنسان عاقل. نقول عاقل هنا بمعنى أنه في ترابط بين العقل والتصرف مع الخلق نفسه، فهو أعرض عنه من يقدر يعني تلاقيه يسبه ولا يقدر يكمل معه، لكن العقل عندنا له ارتباط بالأخلاق، بينما الانتليجنس بمفهومه يعني اللي موجود الحين والذكاء شيء مجرد أكثر من أنه مرتبط بالأخلاق زي اللي عندنا. فلذلك يعني مثلا تشوف كلمة العقل في العربية، العقل مأخوذ من العقال يعني في الإبل، اللي هو أنه العقل يعقل صاحبه عن الوقوع في المهالك ولا عن أرذل الأشياء. يعني شوف كيف الأخلاق كيف ارتباطها بالعقل وبالذكاء هنا. الحجر نفس الشيء، هل في ذلك قسم لذي حجر في القرآن، فكلمة حجر نفس الشيء لأنه يحجر صاحبه عن الوقوع في الأسافل ولا في الأشياء السفلى. فنفس الشيء الرشاد، من معاني العقل كمان الرشاد. زي في القرآن مثلا لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فعندنا رشد وعندنا غي، عندنا هنا أخلاق حسنة هنا أخلاق سيئة. فعندنا في الحضارة العربية الإسلامية العقل مرتبط ارتباط وثيق بالأخلاق، بينما يوم تشوف كلمة ذكاء الحين كلمة مجردة ما لها ارتباط بالأخلاق. لذلك أنا أزعم لو الذكاء الاصطناعي ظهر عندنا إحنا قبل لا يظهر عند الغرب، بشريطة أننا ما نكون أصلا متأثرين فيهم، كان أول شيء ما سميناه ذكاء اصطناعي، لأن قاعدين نشوف أن العمليات اللي تخرج من الذكاء الاصطناعي منفكة عن الأخلاق، فما راح نسميها ذكاء وما راح نسميها عقل، أكثر من راح نسميها يعني مثلا من المسميات اللي اقترحت، يعني خلينا نرجع للسياق الغربي، مثلا كانت complex information processing، معالجة المعلومات المعقدة، automated studies، دراسات الآلات الذكية أتوقع. وفي من المسميات الحديثة صراحة اللي أشوفها تناسب كثير الذكاء الاصطناعي اللي هو algorithmic mimicry أو التقليد الخوارزمي. فهو ما عندنا إحنا ذكاء أكثر من عندنا خوارزميات تقلد البشر في شيء مما اختصوا منه أو اختصوا فيه. لذلك تشوف يعني مثلا أتوقع كان هربرت سايمون وترايفس في انتقاده في كتابه What Computers Can Do، اللي هو ما لن تستطيعه الحواسيب، كان يسميه مثلا cognitive simulation أو محاكاة الإدراك. ففي الموضوع هنا في واضح أنه في محاكاة الشيء موجود في البشر، بينما كلمة الذكاء الاصطناعي فيها الكلمة فيها قوة، بمعنى أنك قاعد تصف الآلة بالذكاء، مع أن في هذه الحالة إحنا ما هو موجود عنده ذكاء ولا حتى غباء. يعني ما نقول أن الآلة غبية، يعني حتى الإنسان الغبي أو الكائن الغبي يظهر صفات من صفات الذكاء. يعني فعل الغباء نفسه، حتى لو أحد سوى شيء خطأ قلنا له غبي، هو في حالة من الحالات هو يعتبر ذكاء متدني. فهذه الآلات ما تظهر حتى هذا الذكاء المتدني أو حتى الغباء، هي خطوات عندها تتبعها أول بأول، الخطوة الأولى الثانية الثالثة إلى ما توصل للنتيجة، فتطلع لك النتيجة النهائية. البشر بسبب تأنيس الآلات شافوا النتيجة على طول أهملوا الخوارزميات اللي صارت قبل، فلأنهم أهملوا الخوارزميات اللي قبل توقعوا أن الآلة كانت ذكية. يعني إيش تقصد بتأنيسها؟ التأنيس اللي هو إضفاء الصبغة الإنسية للأشياء. يعني مثلا زي ما بعض الناس يشوفون أشكال مثلا في السحاب ويصفون السحاب بأشياء في هذه الصفات، أو بعض السيارات مثلا إذا شفت السيارة من قدام تشوف مع اللمبات كأن السيارة مبتسمة تقول، فتصف الابتسام والغضب للسيارة، مع أن هي بالنسبة لها جماد ما يفرق. يعني بس لو غيرت مكان اللمبة هنا ولا هنا تغيرت معك الصفة اللي أنت وصفتها. فنفس هذا الشيء على نطاق أعلى ندخل في الذكاء الاصطناعي، ندخل في الآلة. فاتح تطبيق التعاونية محل سباكة عسى ما شر فيهم شيء حيال. ابن الحلال اطلب تطعيمات لعيالي بالتطبيق. لا حد يتحرك انت وياه. معك علي ساعد تدخل سريع، ايش عندك انت وياه؟ جالس ابيع سيارتي بالتطبيق. رجل البيت احترق، طمني. فال الله ولا فالك، طالب سطحة بالتطبيق أنا. وش فيكم أنتم؟ ناظروا. وبكل ما شفت تطبيق التعاونية قلت فيه مصيبة. التطبيق فيه أكثر من ميزة. تطبيق التعاونية ميزته بكل وقت. بيكاسو رسم 1000 لوحة ولوحة، بس كم منها غاب شمسها لأنه ما يقدر يحفظ حقها بيده. صح إن يد ابن رشد تأسست، بس هاليد هي اللي بتكمل. إذا مستغرب إيش هاليد
تراها يدك من قدك، تقدر تصنع المعجزات لأن التقنية بيدك. وش تنتظر؟ ترى المستقبل ينتظرك. يلا على يدك لنصل الوطن بالمستقبل. دائما دخلنا على الذكاء الاصطناعي، يعني دخلنا لوبو، فيفضل أن نعرف أصلا الذكاء الاصطناعي إيش هو. لازم نزيل الستار عن الذكاء الاصطناعي. الناس لو فهموا الذكاء الاصطناعي من هذه الناحية راح يكونون محترزين أكثر في إنك تصف الذكاء الاصطناعي أو الآلة بشيء ما هو من خصائصها. أول شيء هو الذكاء الاصطناعي. طبعا أنا ودي إنك تعرف 3 أشياء: الذكاء الاصطناعي، تعلم الآلة، حلو، والتعلم العميق. كذا لأنها مختلفة عن بعض بس متداخلة إلى حد ما. هي كلها أجزاء من بعض. يعني الذكاء الاصطناعي هو عبارة عن عمليات الهدف منها إظهار سلوك فيه ذكاء. الماشين ليرنينج أو تعلم الآلة هو خوارزمية من خوارزميات الذكاء الاصطناعي. يعني في خوارزميات كثيرة، لكن مشكلة الناس الحين إنه ساووا تعلم الآلة بالذكاء الاصطناعي. فأي شيء ما هو تعلم آلة ما اعتبروه من الذكاء الاصطناعي. يعني عادي أنا في الدكتوراه عندي اشتغلت على خوارزميات كثيرة، لكن ما تصنف من ضمن التعلم العميق أو التعلم الآلة. مع ذلك بالنسبة لي أنا أشوفها داخلة ضمن الذكاء الاصطناعي. ولو وريتها أحد قبل 60-50 سنة من علماء الذكاء الاصطناعي كان وصفها بالذكاء، بينما الحين تطور مفهوم الذكاء الاصطناعي فصارت بعض الأشياء ما تظهر منه. فلدرجة أنه إلى الآن مع ظهور شات GPT يعني ونماذج اللغات الضخمة صار حتى ما يوصف شيء بأنه ذكي إلا إذا كان يخرج لك نصوص زي شات GPT. فأذكر مرة في واحد كان حاط فيديو الآلة هو مسويها كان فكانت تسوي حركات في آلة طباعة 3D تبعت، فكانت تسوي حركات توصف بالذكاء، فهي كان مستعمل فيها ذكاء اصطناعي. فأغلب الناس كانوا ينتقدون إنه وين الذكاء الاصطناعي في الموضوع، مع إن الآلة في قاعدة تسوي أشياء وقاعدة تحسب حسابات هي من صميم الذكاء الاصطناعي، لكن لأن ما كان في مثلا نماذج لغات ضخمة، ما كان في شات GPT، ما كنت تقدر تتكلم مع الآلة، فأخرجوها من الذكاء الاصطناعي. إيه أنا ما يهمني العام، أنا ودي ما يتفق عليه العلماء في هذه المساحة العلمية. طيب خلينا نرجع على كذا من دام بنيجي في الذكاء الاصطناعي، خلينا نرجع لجذوره. فأقدر أقول إن جذوره يعني، وهذا كلام ذكره هابت ترايبس، فكان يقول إن أول إرهاصات الذكاء الاصطناعي أصلاً ظهرت مع سقراط، طبعاً من فلاسفة اليونان الأوائل. فكان طالب من أحد من تلامذته إن يعطيه قائمة فيها معايير، يستعمل هذه المعايير عشان يحكم بين الناس. فإذا اختلفوا إليه 2 ما يحتاج إنه هو يفكر من نفسه أكثر من إنه يشوف في القائمة كل واحد مين إيش اللي سوى، هذا إيش سوى، هذا إيش سوى، على حسب القائمة يحكم مين اللي كان فيهم الحق معه ومين اللي كان الباطل. فهذا الشيء تقريبا هو نفسه في الذكاء الاصطناعي أو في علوم الحاسب اسمه الطريقة الفعالة، بحيث أن يكون عندك أكثر من خطوات تتبعها. عموما بعد سقراط جاء أفلاطون، فحول هذا المعيار الأخلاقي علشان يعرف مين كان من الصادق والكاذب، حول هذا المعيار الأخلاقي إلى معيار إبستمي معرفي. فكان يقول مثلا اللي ما يقدر يصف الشيء اللي هو بارع فيه وصف بدون الحاجة للخيال للأشياء الإبداعية اللي في داخل الإنسان، فهذه هي المعرفة. إذا احتجت أنك تصف فيها باستعمال قلبك مثلا وباستعمال العاطفة هنا نخرج من خارج المعرفة إلى يسميها إيمان، منتقصا الإيمان. فلذلك مثلا عنده الطباخ، الشاعر، الأشياء اللي فيها ذوقيات، هذه ما يعتبرها معارف. بينما مثلا البناء اللي يقدر يصف مثلا الطوب، كيف يحط الطوب الأولى، كيف يصنع الطوب أصلا، بعدين كيف يضعها، وهكذا، هذا يعتبره علم. فهذه الخطوات اللي يتكلم عنها أفلاطون وهذه المعايير اللي طبقها أكثر من برع فيها مثلا ونشرها اللي هو غاليليو يوم وصف حركات الكواكب بمعادلات أو بصورة منطقية أكثر من أنه رجع إلى وصفه هو الذاتي لها. فصار عنده معيار نفس المعيار اللي طلبه أفلاطون. مع مرور الوقت جانا توماس هوبز. هذا الكلام تقريبا قبل 400 سنة، تقريبا في حدود القرن 17 16 ميلادي. فتوماس هوبز كان يقول إن يعني عشان تعرف
عشان تلاحظ كيف الربط بين الذكاء الاصطناعي والرياضيات مع الفلسفة الأولى. فكان يقول توماس هوبس أن العمليات العقلية ما هي إلا عمليات حسابية، فأنا أحسب في عقلي هذا زائد هذا ينتج لي الشيء اللي أنا راح أقوله الحين. فهذا الشيء تشوف الحين يعني هو جذور الأشياء اللي تلقاها الآن. جاء بعد توماس هوبس لايبنتز عاد تقدر تسميه الفيلسوف الرياضي الفيزيائي، له إنجازات كثيرة. هو كان ينافس نيوتن، في نيوتن كان يقول بإطلاق الزمان والمكان، بينما لايبنتز كان يقول بالنسبية. طبعا جاء بعدين أينشتاين ونصر مذهب لايبنتز على نيوتن. فلايبنتز كان يقول نفس كلام اللي قبله، بأن الذكاء أو التعقل هو عمليات حاسوبية، أو أنك تجمع وتطرح داخل مخك أشياء بعدين تظهرها. فيقول يعني أنه في الحالات المثالية أن كل مفهوم في عقل الإنسان له رقم. تقريبا لو ترجع لشات جي بي تي تقريبا نفس المبدأ يمشي عليه. فيقول كل مفهوم له رقم، وهذا الرقم لو جمعته ولا طرحته راح يطلع معك النتيجة اللي يتعقل فيها الإنسان. لذلك يقول لو اختلفت مع أحد أقول له بسم الله هات ورقة وقلم وخلينا نجمع ونطرح. بمعنى هو يشوف أن التعقل هو عمليات حسابية. بعد لايبنتز أغلب كلامه كان كلام فلسفي بدون عمل يعني. فبعد لايبنتز جاء تشارلز بابج، أو لا جاء جورج بول بعده، صاحب البوليان. لو واحد يعرف البوليان في اللغات البرمجة هو صاحب الصح والخطأ فيها. فكان يقول بنفس الطريقة، كان يقول بأن العمليات العقلية هي عمليات حاسوبية. وهو بدأ بإخراج هذا الشيء على شكل برنامج أو على شكل آلة تظهر. ما كمل، جاء بعده تشارلز بابج نفس الشيء، اخترع آلة سماها أناليتيك إنجن، اللي هي الآلة التحليلية. فنفس الشيء هو صمم، والآلة تقريبا شبيهة بالآلات الموجودة عندنا من ناحية أنها ديجيتال أو رقمية أكثر من أنها أنالوج أو تماثلية. فبعد بابج نقدر نقول أنه وصلنا إلى بداية بداية القرن العشرين، بداية الكمبيوترات اللي هي كانت تماثلية، ما كانت بكمبيوترات أو حواسيب رقمية زي ما موجودة الحين. اللي أشعل الفتيل واللي فجر يعني علوم الحاسب اللي هو آلان تورينغ هو طبعا زي ما معروف له الفضل الكبير وعد الله في إنهاء الحرب العالمية، بسبب أنه فك أكواد الألمان، بسبب طبعا كمبيوتر أو حاسب سواء كان قوي في وقته. فمع السلسلة الطويلة هذه يعني تقدر تتتبع وتفهم ليش الذكاء الاصطناعي يوصف، أو ليش العمليات الحسابية توصف بأن العمليات العقلية توصف بأنها عمليات حسابية. فالقوم لهم في تراثهم يعني هم امتداد لتراثهم يعني. فالمشكلة يوم نكون إحنا كمان امتداد للتراث ما هو تراثنا. آلان تورينغ هو اللي جاب المبادئ الأولية لعلوم الحاسب، تصميم آلة افتراضية اسمها آلة تورينغ. طبعا صممت آلات تورينغ بعده إلى الآن. حتى الحواسيب اللي موجودة عندنا هي فرع من فروع آلات تورينغ، أو تقدر تسميها أنها آلة تورينغ عامة لأنها تقدر تسوي أي برنامج فيها. عموما فآلان تورينغ، نرجع الحين مربط الفرس في التعريف الذكاء الاصطناعي. فآلان تورينغ في 1950 نشر ورقة اسمها Machine Intelligence، أو لا Computing Machinery and Intelligence، اللي هو الآلات الحاسبة والذكاء. طبعا ليس معها Computing Machinery لأن الحواسيب زمان قبل آلان تورينغ كانوا بشر يسوونها، فهو اضطر إنه يضيف كلمة Machinery فتصير الآلات الحاسبة. ففي هذه الورقة فلسفية أكثر من أنها في الورقة علمية. فكان يناقش في موضوع الذكاء الاصطناعي أو ذكاء الآلات. فكان يقول إن أول شيء يعني مثلا من الأشياء اللي كان يقول إن قبل عام 2000 راح تتغلب الآلة على البشر. طبعا جاء 2000 وعدى وإلى الحين الآلات زي ما هي. كان يقول إن أحسن طريقة علشان نختبر أو نظهر الذكاء اللي في الآلة اللي هو أن نختبر، كانت عنده فكرة نختبر الآلة في الذكاء في الشطرنج. فقال إنه يعني أفضل طريقة لاختبار الآلات ومقارنتها بالبشر الشطرنج تقريبا غلب في نفس الوقت اللي تنبأ فيه يعني تورينغ إذا فرضنا بطل العالم. لكن هو جاب شيء اللي هو يسمونه تورينغ تيست أو اختبار تورينغ.
استلهموا من لعبة موجودة كانت عندهم أتوقع اسمها imitation game أو لعبة المحاكاة. اللعبة هذه في أصلها إن يجي رجل وامرأة وشخص ثالث. الرجل والمرأة كل واحد يحاول إنه يخفي نفسه عن الحكم، فيسأل مثلا الحكم الرجل هل شعرك طويل مثلا، عشان يبغى يعرف مين فيهم الرجل مين فيهم المرأة. فحول هذه اللعبة اللي موجودة كانت في عصرهم إلى لعبة يكون في طرفها إنسان وآلة بدل ما يكون رجل وامرأة. طبعا هذا يوضح لك كيف إن الثقافة تلعب دور أصلا في العلم. فما طلع هذا الاختبار إلا لأنه نظر لثقافته، بينما يعني عندنا ناس يحاولون يبتعدون عن ثقافتنا تجردا وبحثا عن الحيادية، بينما الاختبار هذا لو ما رجع تورينج لثقافته ما طلع معه الاختبار. فتورينج هنا اقترح هذا الاختبار بحيث أنه يقول أن الحكم يقعد 5 دقائق مع كل واحد أو يسأل الاثنين مع بعض، إذا ما قدر يحدد خلال 5 دقائق فهنا نقدر نقول أن الآلة غلبت البشر أو على الأقل ساوتهم واقتربت منهم. طبعا إلى الآن هذا كلام في الذكاء الاصطناعي. فالذكاء الاصطناعي في هذه الحالة هو الهدف منه إن إظهار صفات تشبه صفات البشر، أو هو إذا رجعنا للحوسبة فالذكاء الاصطناعي في بداياته كان بس العمليات الحسابية، فإذا سويت عمليات حسابية فأنت دخلت في الذكاء الاصطناعي. لكن تطور الموضوع، فالحين يعني ما حد يصف الآلة الحاسبة مثلا، الآلات الحاسبة بأنها ذكاء اصطناعي، معناها تسوي عمليات حاسوبية يعني على وصف تورينج يعني. فهنا الكلام هذا في 1950 انتشرت فكرة الذكاء الاصطناعي بعد تورينج، فظهر أول مذهب من مذاهب الذكاء الاصطناعي اللي هي مذهب الرمزية. الرمزية كانوا يقولون إن العقل أو عقل البشري يفكر خطوات منطقية إلى أن يصل النتيجة. يعني مثلا نقول كل الناس يعطشون، عبد الله من الناس عبد الله يعطش، بمعنى عندك مقدمات منطقية، على حسب هذه المقدمات تطلع بنتيجة. فكانوا يحاولون يسوون آلات بهذه الطريقة، فكانوا يجون الآلة يعبونها النقاط اللي يقدرون لها، فالمخرج تستعمل فيه هذه القواعد وعليه تطلع النتيجة. فهنا كان هذا هو الذكاء الاصطناعي عنده. طبعا هذا الذكاء الاصطناعي كان، أو هذا النوع من الذكاء الاصطناعي والمذهب كان منتشر جدا في القرن الماضي، إلى أن تداعى. ومن أسباب تداعيه يعني كانت أن تحتاج كمية بيانات وكمية قواعد كثيرة جدا علشان تقدر تبين شيء شبه لو 1% من فكرة الإنسان من هذه الناحية. يعني مثلا من أشهر برامجه كان برنامج إليزا مثلا، كان محادث شبيه بشات جي بي تي في ذا الوقت، هذا كلام تقريبا له 60 سنة. مع ذلك إليزا كانت كان برنامج محادث، وأصلا طريقة أصلا شوية يعني تشفق على الناس اللي كيف كانوا يصدقون أن هذا الذكاء اصطناعي. يعني كانت مثلا يوم تحادث الآلة يعني تقول أنا اليوم تعبان، هي ترد عليك ليش إيش في تعبان؟ ليش إيش فيك تعبان؟ تقول صارت مشاكل بيني وبين زوجتي. طيب حدثني عن هذه المشاكل، اللي تمسك كلمة وتحاول تسألك فيها. فالناس يوم يتكلمون معاها يبان كأن الموضوع في إنسان ثاني، لدرجة إنه صار من بعدها في تأثير اسمه تأثير إليزا إفكت بسبب هذه الآلة. وطبعا وقتها في ناس كثيرين وثقوا وانخدعوا فيها. فهنا تقدر تقول أن اختبار تورينج اللي وضعه قبل ذا الكلام يمكن ب20 سنة من أوائل من سقط فيه، يعني كان في آلة إليزا. مع ذلك اختبار تورينج اجتيز ذاك الوقت، والآلة إلى الآن ما هي غالب البشر ولا فيها أي شيء زايد عن البشر، أو ما فيها شيء من صفات البشر أصلا الذكية. المذهب شوية سقط لأن ما لهم منجزات، لأن تحتاج كميات من القواعد كبيرة علشان تقدر تظهر شعور شوية ذكي. ففي هذا الوقت في مذهب الذكاء ووقت مذهب الرمزية كانت في بوادر للدخول للمذهب الثاني اللي هو مذهب الربطية connectionism، اللي هو المذهب السائد في هذا العصر. فهذا المذهب كان يقول إنه لا، عقل الإنسان ما يفكر بخطوات منطقية بعدين يصل للنتيجة. راحوا العقل الإنسان شافوه من التشريح البيولوجي الحيوي، شافوا خلية الدماغ، الخلية العصبية. فكانت في معادلات تصفها، أخذوا هذه المعادلات هي اللي سموها بعدين بالخلايا العصبية الاصطناعية Artificial Neural Networks. فأخذوها وقاعدين يحاولون يدربونها.
هذه الآلة أو هذا المذهب من الذكاء الاصطناعي يدرب أو يعقل بأنه يأخذ بيانات كثيرة. من البيانات هذه يسوي عمليات إحصائية. هذه العمليات الإحصائية هي اللي يسمونها التدريب، أو من اسمها يعني مثلا تقدر تقول المشين ليرنينج، تعلم الآلة. فهذه الآلة تتعلم على هذه البيانات إلى أن تطلع النتيجة. طبعا المشين ليرنينج له خوارزميات كثيرة، منها اللي هو التعلم العميق. فنيجي الحين للتعلم العميق. التعلم العميق نفس الخلايا الدماغ، هذه نموذج خلايا الدماغ، لأن طبعا ما هي نفس خلايا الدماغ اللي موجودة إلى الآن، إنه خلاص أصلا انفصلوا عن ربط الخلايا الصناعية بخلايا الدماغ، لأن أول شيء خلايا الدماغ اكتشف فيها أشياء كثيرة ما هي موجودة في الخلايا العصبية الحالية الاصطناعية. ثاني شيء الخلايا الاصطناعية دخلت فيها خوارزميات ومعماريات ودتها بعيد يعني عن خلايا الدماغ. فهذا هو التعلم العميق، بأنه يكون عندك كمية ضخمة من البيانات داخلة في طبقات كثيرة، عشان كذا هو اسمه ديب أو عميق. فطبقات كثيرة من هذه الخلايا متراصة جنب بعض إلى أن يطلع لك النتيجة. فهذا هو التعلم العميق. ممتاز. والآن إحنا إذا بناخذ الذكاء الاصطناعي، يعني أنت مريت في رحلة طويلة في الذكاء الاصطناعي وفقا برضو سرديتك. اليوم إحنا يعني برضو نتكلم عن الذكاء الاصطناعي فيه مراحل. بعتقد اليوم إحنا في الذكاء الاصطناعي الضيق، أيوة، وفيه اللي هو الذكاء الاصطناعي العام، الذكاء الاصطناعي الخارق، يعني وعلى ذلك فقس. ودي تعطيني أشكال هذه الذكاءات وتوقعها في المستقبل. يعني هو الحين يصفون الذكاء الاصطناعي قدراته 3: إما الذكاء الاصطناعي الضيق نيرو AI، أو الذكاء الاصطناعي العام AGI، أو الذكاء الاصطناعي الخارق ASI. فالضيق يقولون أن الذكاء الاصطناعي المتميز في مهمة من المهمات. العام اللي ذكاؤه شبيه بالبشر. الخارق هذا اللي غلب البشر. عموما يعني حتى لو تلاحظ في مقالتي أنا ما جبت سيرة هذه المصطلحات الثلاثة نهائيا، لأن أنا أشوف أن أول طريقة علشان تسقط فخ القوم نفسهم فتبدأ تقول بنفس الكلام بنفس كلامهم، أنك تسلم بالثلاث المصطلحات هذه. فأنا لا أسلم بالمصطلحات لأن لا دخلت فيها واستعملتها، فأنا سلمت بالمسلمات الأولية اللي دخلوا فيها. يعني أذكر لك مثال على هذا، مثلا موضوع العقل والنقل في التراث. فكان الموضوع إن هل يتعارض العقل والنقل. فعندنا العقل اللي هو اللي أصلا دلنا على النقل، ففي هذه الحالة المفروض اللي دل هو اللي يصدق لو اعترض شيء من النقل. فهذا الموضوع كان يسبب مشكلة، أن دليلهم صحيح بمعنى أن هو صح، العقل هو اللي دلنا على النقل، لأن أصلا من شروط التكليف العقل، فما دلك على النقل إلا العقل. ففي هذه الحالة لو تعارض العقل مع النقل، من نقدم، هل العقل أم النقل؟ والموضوع شائك، يعني ما تقدر تفكر فيه إلا أنك لو دخلت في الموضوع هذا عقل نقل راح تتورط، راح تسلم بمسلماتهم، فغالبا راح تقول نفس ما قالوا. يعني جاء ابن تيمية قال ما عندنا احنا عقل محض ونقل محض، عندنا عقل قطعي وظني، وعندنا نقل قطعي وظني. فالحين ما صار تعارض واحد، صارت عندنا 3 تعارضات. إما أن يتعارض ظني مع ظني، وفي هذه الحالة نقدم الأرجح أو لنسبته أعلى يعني، أو إن يجينا قطعي مع ظني، هنا نقدم القطعي بالاختلاف يعني، أو يجينا تعارض بين قطعي وقطعي، وهذا اللي هو مستحيل، لأن اللي أنزل العقل أو اللي أنزل النقل هو اللي خلق العقل. ففي هذه الحالة ما راح يكون في تعارض بينهم. فشو كيف أن المسألة اتفككت وسهل حلها يوم خرجت عن الافتراضات والمسلمات الأولية واصطلاحات القوم. لذلك أنا ما أسلم الصراحة بالثلاثة اللي هي الذكاء الاصطناعي الضيق والعام والخارق. مع ذلك هذه عشان نكمل اللقاء يعني نقدر نسلم فيها مبدئيا يعني. نكمل زي ما خلينا نكمل فيها. طيب، فبالنسبة لهم أنا مشكلتي مع الذكاء الاصطناعي العام أو AGI إن موضوع زي موضوع تعريف الذكاء، اللي عدد تعريف الذكاء الاصطناعي العام بعدد الباحثين في الموضوع. يعني أنا أتفق مثلا مع الدكتور إبراهيم المسلم في لقائه معك يوم كان يقول إن ChatGPT أصلا AGI،
واتفق معه من هذه الناحيه، بحيث ان لو انك اخذت شات جي بي تي ورجعت للزمن 20-30 سنه ووريته فطاحله علماء الذكاء الاصطناعي في ذاك الوقت، وريتهم شات جي بي تي ابدا اختبروه، راح يقولوا لك اي جي اي. بينما الحين عندنا لا، ما هو اي جي اي، لسه يقولون الاي جي اي جاي، او الذكاء الاصطناعي العام لسه قريب، ما احنا ما وصلنا لسه. فموضوع الذكاء الاصطناعي العام فضفاض، وبالنسبه لي انا ما راح نوصل له، لان اصلا في اختلافات في التعريف يعني. لكن بصراحه من افضل التعريف تعريف اوبن اي اي، شركه اوبن اي اي. فيقولون الاي جي اي اللي هو أن الذكاء الاصطناعي اللي يقدر يسوي كل العمليات اللي يقدر الاقتصاديه اللي يقدر يسويها الانسان، بحيث ان انا وقتها تقدر تسوي شركه مثلا من الذكاء الاصطناعي بدون اي حاجه لاي بشري، اي شركه بدون تحديد يعني مجالها او شيء. فهذا الشيء مقبول، لكن بالنسبه لي انا لا يزال مصطلح فضفاض، ومثل ما مرت السنين راح يقولون لا لسه الاي جي اي جاي بعد سنه بعد سنتين، فنوصل من بعد 100 سنه قدام راح يقولون لا اعطونا 2-3 وراح يجي الاي جي اي. فالموضوع شيء ما راح نوصل له. هو بالنسبه لي انا زي موضوع الجزره اللي تكون على مقدمه الدابه مثلا، فاللي على كثر ما مشيت ما راح توصل للجزره. فنفس الشيء بالنسبه للاي جي اي، على كثر ما نمشي ما راح نوصل للاي جي اي، طبيعه الحال ما راح نوصل للاي اس اي والذكاء الاصطناعي الخارق. وطبعا الموضوع هذا له أدلة كثيرة يعني. تاجر ودك تتوسع لجمهور أكبر؟ مع سلة، أسهل الحلول التقنية لإدارة تجارة، بوابات دفع، شحن وتخزين وإدارة مخزون وربط مع مختلف التطبيقات. اشترك الآن وضاعف مبيعاتك. جديد على الرياض. الحمد لله على السلامة. في أول يوم لك في الرياض تتعلم أشياء كثير منها وعنها، وبتكتشف أن الرياض مدينة الخيارات وأكبر مصدر للموزات. ممكن يضيع يومك وانت تبحث عن موقف، دور موقف، أو تقدر تكون صاحب موقف، تسكن قريب من كل شيء، أو كل شيء يصير قريب منك. تقدر تعيش في دارك أو تتعرف على جارك. تقدر تسكن في مكان عادي أو تسكن في صف مجتمع يلبي احتياجك ويسبق توقعاتك. بس أنا بقول لك إن اللي يعتقد إنه بنوصل للإي جي آي واللي هو بيكون واحدة من اللحظات الخطيرة على البشر، يعني وأنت دائما يعني تقول القوم أو هذولا ويجي بالي كأنهم ناس عندهم ما عندهم، بينما أنهم ناس يشتغلون، يعني ما يفرق معهم. طبعا هذا ظني أنه ما يفرق معهم لأنهم جالسين يشتغلون، يعني ما عندهم أيديولوجية معينة أو فكرة معينة، هم جالسين يسوون شركاتهم أو حتى اللي خارج الشركات اللي يسوي أبحاثه. فما بين العلماء وبين إيش رواد الأعمال أو ما بينهم. فكثير منهم واللي هم لديهم موثوقية عالية في هذا المجال، يعني عندهم هذا الخوف من الوصول إلى الذكاء الاصطناعي العام، واللي يعتقدون أنه قريب. بعضهم يقول لك 10 سنين، بعضهم يقول لك يعني إيلون ماسك يقول 26، يعني تتكلم عن 2-3. جيفري وهو يعني عراب الذكاء الاصطناعي، يعني هو يعني حتى ما عنده، يعني ممكن إيلون ماسك أحيانا الناس تقول إنه يقول ذا الكلام بدوافع نقول تجارية، يعني إنه يبغى يستفيد لأنه جالس يبيع يعني. بس جيفري خرج من جوجل عشان يبغى يتكلم، يعني الحين هو ما تجد عنده مكاسب إلا اللي بيروح يقول إن الشهرة ولا أي شيء، بس يعني هو ما يحتاجها يعني بظني يعني من قبلها. وعلى ذلك فقس يعني اللي موجود في ميتا، اللي موجود يعني في جوجل، يعني وكثير من العلماء اللي يعتقدون إن المسألة مخيفة. هو بالنسبة لي أنا، تعرف الميم اللي فيه 4 جنود مدججين بالسلاح وبينهم مهرج؟ هذا إيلون ماسك. بالنسبة لي أنا هذا إيلون ماسك، لأن يعني رجل ما عنده علم ولا عنده، يعني ما عنده علم في الذكاء الاصطناعي ولا في شغل الحاسب نفسه، ما عنده علم في الرياضيات، ما عنده علم في البيولوجيا، ما عنده علم في فلسفة الذكاء الاصطناعي. يعني الشيء الوحيد اللي خوله إنه يتكلم واللي رفع صوته إنه صاحب شركات، بس صاحب شركات تقنية، لذلك له مستمعين يعني، وقوله يصدق. مع إن إيلون ماسك يعني لو أقول لك على تنبؤاته الكثيرة الخاطئة، المفروض الناس خلاص اللي المفروض تابوا من كلام إيلون ماسك، مع ذلك إلى الآن يكررونه يعني. يعني إيلون ماسك من 2014
كان يقول السنة الجاية مثلا سيارات ذاتية القيادة، يعني الكلام له 10 سنين ولسه مستمر، يعني إلى الآن يقول السنة الجاية. الذكاء الاصطناعي نفس الشيء، الذكاء الاصطناعي اللي يغلب البشر كل شوي يقول إنه جاي قريب بس بعد سنتين، بعدين يقول لا بعد 3 سنين، بعدين لا بعد سنتين. فإيلون ماسك بالنسبة لي أنا ما قيسه مع الأسماء الثانية اللي ذكرتها زي جيفري مثلا. مع ذلك أنا بالنسبة لي أنا الموضوع ما هو موضوع احتكام للسلطة بمعنى أن ناس علماء قالوا بهذا الشيء فخلاص المفروض نصدقهم. يعني من أكابر الناس اللي تكلموا في موضوع غلبة الآلة وأعطاها تاريخ، يعني مثلا ألان تورينغ هو اللي قلنا لك هو اللي أسس أصلا العلم هذا. فكان يقول لنا عام 2000 جاء 2000 انتهى ما غلبت الآلة البشر. من كبارهم مثلا هربرت سايمون هذا فائز في جائزة نوبل وفائز بجائزة تورينغ. جائزة نوبل المعروفة ايش هي؟ في الاقتصاد فاز، وتورينغ هذه الجائزة اللي شبيهة بجائزة نوبل، لأن نوبل ما عندهم جوائز للعلوم الحاسب، بينما جائزة تورينغ هي شبيهة بنوبل لكنها للعلوم الحاسب. فإنسان فاز بجائزة نوبل وتورينغ في الستينات قال إن الآلة ستغلب البشر بهذا المعنى، يعني بعد 20 سنة. يعني الموضوع كم الحين 60 سنة وإلى الآن هذه الغلبة ما جات. فإذا قلت لي هذا الأسماء اللي أشوفها كبيرة الحين، يعني ما أختلف، ما أقلل من قيمتهم، بالعكس هم علماء وكبار، لكن بالنسبة لي أنا الموضوع مشكلته إنه موضوع معقد من الناحية إن ما يكفيك علمك في الذكاء الاصطناعي علشان تحكم على هذا الشيء. والمشكلة الحين اللي احتكروا هذا القول هم علماء الذكاء الاصطناعي. تحتاج عشان تقدر تفتي في هذا الموضوع تحتاج علم في الذكاء الاصطناعي، علم في الحاسب وطريقة عمله، علم في الفلسفة، فلسفة العقل وفلسفة الذكاء الاصطناعي في نفس الوقت، تحتاج علم في البيولوجيا والأحياء وطريقة عمل الدماغ نفسه، تحتاج علوم كثيرة كلها مرتبطة بقول واحد. فالناس لأن الشغل هو في الذكاء الاصطناعي فخلاص أي أحد يشتغل في الذكاء الاصطناعي يأخذون كلامه في الغلبة، بينما الواحد يحتاج إنه يجمع علوم كثيرة يفرزها قدامه بعدها يقدر يتكلم في موضوع الغلبة. وزي ما في كبار يقولون بذا الموضوع في كبار كمان يقولون بالعكس. فالموضوع ما هو موضوع احتكام للسلطة. وبالنسبة لي أنا موضوع غلبة الآلة أشوف أنه هو موضوع ثقافي فكري أكثر من أنه موضوع علمي. نرجع لنفس الموضوع اللي قلناه في البداية، بمعنى يعني شوف الحين لو رحنا القناة 8 مثلا وشفنا أعلى المشاهدات للحلقات، ورحنا لأي قناة تقنية ثانية أو بودكاست غربية، يعني مثلا نروح فليكس فريدمان ولا جو روغان وشوف الأعلى مشاهدات، راح تشوف هناك وهنا أشياء متشابهة. يعني راح تشوف مثلا أشياء سياسية، حلقات سياسية، حلقات في الصحة، في حياة الناس العامة، اللي في ارتباط بين الإنسان الغربي والإنسان العربي. لكن في شيء غريب راح تلقاه مختلف بين الاثنين. راح تلقى مثلا عند ليكس وجو إن في حلقات تلاقيها من أول 3-4 تكون في أشياء مستقبلية، سواء في سيطرة البشر على الفضاء، سواء في غلبة الآلة البشر. بينما لو تروح 8 مثلا تشوف حلقات الذكاء الاصطناعي من أقل مشاهدة. فهذا اللي يدلك إنه الموضوع موضوع ثقافي، إن إحنا ما إحنا متأثرين أصلاً بهذا الغلبة. يعني مثلاً على إن هم عندهم موضوع الأشياء المستقبلية، السيطرة على الفضاء والانتقال للمريخ وإطالة عمر الإنسان ما لا نهاية، إحنا تجد عن نقيض ما هو موجود هذا الشيء. تلقى عندنا الأشياء الدينية مثلاً موجودة، يعني الحلقة أعلى حلقتين مشاهدة عندكم كلها أشياء دينية. فالإنسان الغربي لأنه فرغ فكره من الدين فاحتاج إنه يعبيه بشيء ثاني، يعني اللي هو زي ما يقول مثلا المسيرة اللي هي عقيدة التقدم، أو فهو يشوف خلاصه في المستقبل فيحاول يشوف أي شيء مستقبلي يودي له فيحاول يسعى له، بينما إحنا ما نشوف خلاصنا في المستقبل. إحنا زي ما قال الأستاذ الشيخ سليمان الناصر يقول إن المسلم خلاصه في الماضي، بمعنى إن هو يستمد أشياء من الماضي علشان يعيش للمستقبل، بمعنى اللي هو حديث خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. فإحنا نستمد قوتنا من الماضي ونمشي عليها للمستقبل، بينما هم بسبب عقيدة التقدم يشوفون الخلاص في المستقبل، فيبغون إن كل شيء في المستقبل يكون أفضل من اللي عندنا. لذلك تجد يعني مثلا هذه الملاحظة اللي قلت لك عليها، إن عندهم الأشياء المستقبلية كثيرة بينما عندنا ما لها ذكر. لذلك ما عندنا مثلا يعني مثلا أضرب لك مثال على هذا الموضوع غير يعني ترتيب البودكاست. لو رحت مثلا الأفلام الخيال العلمي زي يقول ستار وورز مثلا،
يعني ستار وورز يعني لو تروح لو تاخذ 10 عشوائيين، يعني تاخذ مثلا دكتور جامعي مع واحد مشرد مع رئيس دولة، 10 عشوائيين برا، تلقاهم أضمن لك كلهم ال10 يعرفون ستار وورز. بينما عندنا لو تروح تاخذ 10 من اللي فاهمين في الأفلام، صدقني تلقى 2-3 ما يعرفون ستار وورز إلا بالاسم، الباقيين ما يدرون عنه. بمعنى إحنا عندنا أشياء الخيال العلمي ما لها قبول وما لها، الناس ما يبحثون عنها. تقدر نقول كمان إنه مثلا في أشياء، في جذور ثقافية غير الفلسفية اللي قلناها، إنه ممكن بسبب غزو الفضاء اللي كان في بين أمريكا مثلا، بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. هذا الشيء ممكن تقول الناس اللي كانوا في ذاك العصر تربوا على هذا الشيء، مع اللي قلناه عقيدة التقدم، مع قلنا الجذور الفكرية. فأشياء زي كذا هي اللي كبرت وأظهرت موضوع غلبة الآلة. بينما عندنا الموضوع موضوع عادي، ولا الناس ما هم مكترثين حتى في الموضوع. لذلك يعني متوقع أن الحلقة هذه مشاهداتها قليلة، لأن الناس ما هم مهتمين أصلا بهذا الموضوع. لكن أنا بالنسبة لي أهمية الموضوع في إنه دخل على الناس من دينهم. لأن موضوع غلبة الآلة، يعني لو تشوف زي ري كيرزوول مثلا، لو تشوف زي نيك بوستروم، كلامهم في غلبة الآلة ما هو في AGI ولا حتى في ASI. يجون بكائن أسطوري يغلب الناس، يكون أذكى منهم ذكاء، أذكى منهم عقولا، يسيطر عليهم، يمدهم في أعمارهم. ماكس تيغمارك مثلا، مع أنه فيزيائي كبير من MIT مثلا، يقول إنه ممكن يصل الذكاء الاصطناعي لمرحلة إنه يبغى يستمتع بتعذيب الإنسان، فالإنسان قبل لا يموت يطيل عمره عشان يعذب زيادة، بعدين يطيل عمره، بعدين يعذب زيادة قبل لا يموت. اللي تشوف الموضوع كأنهم يعني تشوف الموضوع كأنهم يصفون الله، وطبعا سبحان الله تعالى عما يقولون. فالموضوع عندهم موضوع تأليه وموضوع ديني أكثر وأيديولوجي أكثر من إنه موضوع علمي نقدر نناقش فيه من الناحية العلمية، اللي أنت جيب دليلك العلمي أنا أجيب دليل العلمي ونشوف مين على واحد فينا حجة. فدام الموضوع صار ثقافي أيديولوجي، صعب تناقشه بالأشياء العلمية. بس أنا أتوقع أنها علمي، أتوقع أنك أنت تأخذ الأشياء. مو مشكلة، أنا أناقشك الحين في طيب أوكي. يعني أنا بجي لسالفة ASI ولا AGI، بس يعني حتى اللي قبلها يعني عدم اكتراث. طبعا يعني حلقات الذكاء الاصطناعي في 8 أعتقد أنها عالية، يعني متوسط 500,000 استماع للحلقة، يعني هذا رقم عالي. لكن حتى لو كان ضعيف، حتى وإن كان ضعيف جدا، لا يعني بالضرورة لأننا إحنا لا نكترث، أو لأنه يخالف قيمنا أو يخالف يمكن من تخلفنا اللي نعيشه اليوم، أننا أصلا مستهلكين لما ينتجون، يعني وأن هذا أصلا ليس يعني نحن غير فاعلين في هذه الصناعة كلها أصلا عشان يكون لي رأي فيها، عشان يكون لي كمستمع أهم إني أروح أسمع. يعني هو نقاش غربي لأنهم هم الفاعلين فيه. انفيديا هي اللي تصنع، ومارك زكربرج هو اللي يبرمج، وسام ألتمان هو اللي يخترع. يعني والمسألة احنا بين مستخدم ودافع. يعني شوف، ممكن راح أقول كلامك صحيح، لو ما كان في التاريخ شيء يثبت العكس. بمعنى مثلا فيلم زي سبيس أوديسي 2001 أتوقع اسمه كذا، المشكلة ماني متابع متى تاريخ إنتاجه. أتوقع أنه في الثمانينات أو التسعينات. حلو. ذاك الوقت ما كان في شيء اسمه ذكاء اصطناعي عند عامة الناس، مع ذلك كانوا مهتمين فيه، كانوا يناظرون، يعني كانوا ينتظرونه، كانوا يتابعونه. بينما إحنا الحين حتى في عصر الذكاء الاصطناعي بالنسبة لنا إحنا ما إحنا مهتمين في الموضوع. أنا قاعد أتكلم، يعني بتوقع أنك لو تسأل السعوديين أوكي، يعني والمهتمين بالأفلام، أو حتى يعني أي أحد يتابع نتفليكس، إنه قطعا يعرف بلاك ميرور، قطعا يعرف بلاك ميرور، وفيه كثير من الذكاء الاصطناعي والمستقبل. يعني أنا ما عجبتني فكرة إن إحنا ما نهتم بالمستقبل، يعني مرة ما هو أنا مو مقصدي بأننا ما نهتم بالمستقبل، لا إن المستقبل عندنا أدنى. يعني ازدهار العرب والمسلمين هم من يخترع المستقبل، هم من يبتكر المستقبل. يعني سالفة إن إحنا معلقين بالماضي يعني ما أحسها. هو مهم. أتوقع أن أحتاج إني أعيد شوية. هو أنا يوم أقول إن إحنا بالنسبة لنا الأشياء المستقبلية ما هي مهمة، ما هو المقصد إن إحنا ما نعيش للمستقبل، أو بالنسبة لنا الموضوع المستقبل شيء ثانوي، إحنا أهم شيء إن نعيش وخلاص. لا، إحنا ما نكبر وما نعطي المستقبل أكبر من حجمه، بينما هم المستقبل هم الشيء اللي يشوفونه. وطبعا
كونه في المستقبل ما يعني انه حقيقه. يعني غزو الفضاء، العيش في المريخ، اننا نسيطر على نسوي اوديسن سفير مدري اللي هي الكره اللي حوالين المجموعه الشمسيه ولا حوالين الشمس عشان نستخلص القوه منها والطاقه. موضوع هذا خيال علمي لبس لبوس العلم، فالناس انخدعوا فيه بانه علمي. يعني نرجع لموضوع الذكاء الاصطناعي. فطبعا انا ما اقول ان العرب والمسلمين منشغلين بالماضي وما همهم المستقبل، لان يعني موضوع الذكاء الاصطناعي لو اخذت احد من عامه اهل الغرب واخذت احد من عامه المسلمين، لو كان الموضوع قبل 5 سنين او قبل 2 3 كان علمهم في الذكاء الاصطناعي تقريبا 1 او نقول شبه معدوم 0. الشيء اللي شهر الذكاء الاصطناعي في الاوساط العامه، ما نقول في المتخصصين، ترى هو ChatGPT وسهوله استخدام الذكاء الاصطناعي للناس. ولا قبلها ترى كان لا الغربي ولا العربي يعرفوا. فالغربي كان يعرفوا من الافلام ومن عقيده التقدم اللي قلناها، بينما المسلم ما كان عنده اكتراث في هذا الموضوع. والحين جاء، لان مشكله الذكاء الاصطناعي جانا محمل بالثقافه اللي هو فيه، فاحنا اخذناه مع ثقافته. فهذه هي نقطتي انا. وعلى موضوع انه علمي ولا ما هو علمي، يعني فلاسفه العلم لهم معايير كثيره في الفصل بين العلم والعلم الزائف في الساينس والسودو ساينس. فلهم معايير كثيره، يعني معيارين منها مثلا اللي هو معيار الإثبات، والمعيار الثاني معيار الدحض أو قابلية الدحض. فمعيار الإثبات يقول لك أن النظرية ما تكون علمية إلى أن تثبت، بمعنى تحتاج أنك تجيب لي أدلة، مع الأدلة هذه إذا ثبتت راح أقول لك أن هذه النظرية علمية. طبعا موضوع غلبة الآلة البشر من هذه الناحية ما هو موضوع علمي، بمعنى أن ما تقدر تجيب لي أدلة عليها أقول لك أنه صح الآلة غلبت البشر ولا ستغلب البشر. ما عنده كل اللي حتى موجود مثلا في حتى عكسها طبعا. ايوه، لانه حتى عكسها فالموضوع ما هو علمي. لذلك انا اقول لك ما هو علمي، ما نقدر نناقشه من هذه الناحيه. صحيح. طيب لذلك مثلا في كتاب زي سوبر انتليجنس مثلا، اتوقع نيك بوستروم او هذه الكتب اللي زيها كلها توقعات اللي يقول لك ان الذكاء الاصطناعي سيكون وسوف يفعل وبه سننتج وما ادري، فكلها خيالات واشياء يبغون يوصلونها اكثر من انها شيء واقع وعليه نحسب. المعيار الثاني اللي هو معيار قابلية الدحض. فهنا النظرية لا تثبت حتى تكون عملية، لا تكون علما حتى تعطيني معيار لها أقدر أدحضه لو تحقق. بمعنى طيب أعطيني على غلبة الآلة شيء أو حالة لو صارت نقول إنه لا هذا الموضوع ما غلبته، عشان نقدر نقول إنه موضوع علمي. يعني الشيء الوحيد اللي يدخل في هذا الموضوع، موضوع قابلية الدحض، إنه متى نتأكد إنه أن الآلة ما راح تغلب البشر، يعني زي ما يقول ري كيرزويل في 2029. الشيء الوحيد اللي علينا إننا ننتظر بس. فهذا الموضوع، شوف، من هذه الناحية ما أشوف في فرق كبير بين اللي يقول لك الآلة ستغلب في 2029 فخلينا ننتظر لين ما يصير. إذا غلبت نقول كيف أنا كنت صح، ما غلبت نقول لكم موضوع خطأ. ما أشوف في فرق كبير بينه وبين يوم كانت حضارة المايا تقول إن البشر سيفنون عن وجه الأرض عام 2012. بس طبعا جاء عام 2012 والناس كانوا على أحر من الجمر ينتظرون الهلاك من أين يأتينا. مرة 2012 ما صار شيء. والله فرق. هذا شيء نفسه. والله فرق. والله طيب فرق هائل. يعني شوف، الفرق الوحيد هو إن موضوع الذكاء الاصطناعي لبس لباس العلم. لا بس. هي هب يعود من جديد كأكبر مؤتمر للأزياء والجمال وأسلوب الحياة في المنطقة، من 30 أكتوبر إلى 3 نوفمبر بحضور أشهر رواد صناعة الأزياء. تتميز نسخة هذا العام بندوات ملهمة، ورش عمل، حوارات ونقاشات شيقة. كما يشهد المؤتمر إطلاق مركز معلومات الأزياء وإطلاق ملتقى العناية بالبشرة، أشهر دور الأزياء والعلامات التجارية. احصلي على تذكرتك الآن. لأن صباحك يستاهل كل لذيذ، آلبرو موجود، مثالي للفطور ولمحبي القهوة. جوز الهند، شوفان، لوز، آلبرو صح عليك. الآن عندك الذكاء الاصطناعي، في ناس تقول 29، في ناس تقول 26، في ناس تقول 45، يعني يتفاوتوا. أوكي، وما يفرق متى، يعني أوكي. وهل هم يعلمون يقيناً على أن الآلة ستتغلب على الإنسان،
أعتقد ما في أحد. والعلوم بشكل عام ما هي قطعية، لكنهم عندهم يعني يرجحون وفقا لتطور الآلة، تطور الذكاء الاصطناعي المتزايد والأسي. يعني أنت تتكلم عن ChatGPT 3 قبل كم سنة والآن 4 يعني فرق هائل. فتسارع تعلم الآلة والذكاء الاصطناعي، تسارع برضو صناعة الGPUs وغيره، تخليك إنك ما تدري أصلا وين رايحين. فعدم معرفتي إذا إحنا بنوصل ال AGI ولا ASI ولا لا تخليني إني أخاف من الوصول إليه، ولذا خلني أبدأ الآن في التحوط من الوصول إليه وهو أنا تاركه على عواهنه. بس هذا هو. هل هو يعرف أو ما يعرف؟ هو ما يعرف عادي، يعني قد نشترك في إنه كلهم ما يعرفون. بس هو لو قال إنه قطعا هو يجب أن يأتي براهينه، أنت تقول قطعا لن نصل بس بدون براهين. هذا الفرق. والله أنا عندي براهين، هو ما عنده. يعني شوف طيب عطني براهينك. لأن ترى أقدر يعني في النشرة بنحط نشرة فنجان رابط النشرة الصفحة الأخيرة اللي هو الرابط المختصر اللي ما عنده وقت، والمقالة المطولة اللي موجودة على موقعك، فالناس تقدر تقرأ كل الأفكار كاملة هناك. بس الآن تفضل. طيب بس قبل أن نعطي الأدلة يعني على الاستحالة، أو حتى هم ما عندهم أدلة أنا أقول لك ما عندهم أدلة. أي ما عندهم. فدام ما عندكم أدلة فلا تخوفون الناس. هذا بالنسبة لي. لا يستحق إنك تخاف. يعني أنا مثلا الحين أنا ما عندي دليل على إني بيجيني، ما أعرف والله، يعني ما أعرف إنه بيجيني ألزهايمر. أوكي بس إني أخاف. بس هل من الحين تأخذ أدوية الألزهايمر؟ لا أنا ما هذا اللي هم يطلبون. لا بس أنا تحوط الحين فيقول لك إن الرياضة تخليك تساعد في إن بعد الشيخوخة، فأنا مارس الرياضة. مثلا الأكل الصحي والغير المعالج بيخليك تساعد كأنك تسوي زي كذا. أن الأكلات هذه تزيد من احتمالية السرطان فأنا أبتعد عنها، وهكذا. فأنا بس أتحوط من الوصول إليه لأنه قد يحصل. بس لا تخيل هذا هو في فرق بين الكلام اللي انت قلته والذكاء الصناعي. هم يتحوطون يعني هو علميا دقيقة مثلا علميا ثابت، لنفرض يعني كلامك صح، علميا ثابت أن الرياضة تقلل من الزهايمر، لنفرض أن كلامك صح. فعندك شيء قطعي يصير. بينما في موضوع الذكاء الصناعي ما عندك شيء قطعي إن لو سوينا كذا راح نصل مع ذلك أنا ما أختلف من موضوع موائمة الذكاء يعني أنا أقول لك يعني مثلا تخيل دولة، يعني أنا ما أدري إذا بتصير حرب ولا لا، بس إني أنا بتحوط فببني جيشي. هل بنائي للجيش وصرفي للمليارات والتريليونات على هذا الجيش وتقويته ولا أيا يكن بالضرورة يعني أن الحرب ستقوم؟ قد لا تقوم، بس إن قامت على الأقل أنا جاهز. فهنا ترى يطلبون بعضهم التشريعات، بعضهم يطلبون أنه خلونا نشوف كيف نضبط حوكمة الذكاء الاصطناعي، خلونا نشوف أنه ماذا لو سقط في أيدي الناس سيئة. طيب خلونا نشوف هل نقدر نخليه يعني دمقرطة الذكاء الاصطناعي في الناس تكون عندها وصول إليه فالخير سيغلب على الشر. يعني هي إنه كلهم يبغون يوصلون لحلول حسب قراءتي للمشهد، إنه لو حصل وأغلبهم يقول يا رب ما يحصل عادي، بس لو حصل على الأقل يكون عندنا بعض الأشياء اللي تقلل الأضرار. بس بس بالنسبة لي أنا هذا الموضوع إنه كل شيء لازم نتحوط له راح يدخل الإنسان في وسوسة أكثر من إنه يدخله في علم. بمعنى أنا طيب الشاي اللي عندي أنا ما أدري يمكن حطيتوا لي فيه شيء فيفضل إني ما أشربه. الموية طيب ممكن يعني في نسبة لو 0.0 بس لو حسيت إني أكرهك وأنا عندي سوابق ممكن يجب إنك تتحوط، أو إني ممكن ألف فبعض الأشياء اللي أنت أظهرت لي يعني مثلا قبل شوي أنت قاعد تناقشني فما أدري يمكن هذا الشيء يبين إنك ممكن حاط لي شيء فهنا ما راح أشرب. إنك تحاول تفسر كل شيء بمعنى إنه راح يرجع لي بالضرر، راح تكون إنسان موسوس ببساطة يعني. فراح تخاف من الذكاء الاصطناعي، راح تخاف من كل شيء موجود قدامك، راح تقول ممكن يصير لي حادث، طيب أنا لا طلعت فخليني أقعد أنتظر لين الساعة 3 الليل يوم الزحمة تخف فأطلع بدل ما أطلع الحين. وصح لو طلعت آخر الليل ممكن بسبب قلة السيارات احتمالية الحادث تكون أقل. طبعا عبد الله أنا الأخير راح أطلع إنسان موسوس. لا أنا بقول لك خلني لأن بقول لك إن في دلالات تدل على حقيقة على قرب أو على مش يعطيني احتمالية. أنا بعطيك كلمة مثلا إذا لو أخذنا الحين وين إحنا واصلين في الذكاء الاصطناعي، أوكي؟ اليوم إحنا الذكاء الاصطناعي واضح إنه جالس يتقدم بأنه يتفوق على الإنسان ويكون أذكى من الإنسان، إذا بس إنه يتفوق على الإنسان في كثير من المهام، أوكي؟
ولذا يعني واضح أن في تطور علمي في كثير من المجالات اللي بتبدأ تأثر على البشر. اليوم هو جالس يأثر على البشر. يعني في مقطع نشره الدكتور محمد القاسم على تويتر، يعني هو مقطع يعني بسيط وما له أثر، الأثر في أمثلة ثانية أكثر، بس هي كذا إنه شباك تذاكر، ما أدري شفت ولا لا، بس برضه بحطه في الرابط. بس إنه شباك تذاكر، ففيه امرأة على أنها تبيعك تذاكر، فأنت تجي تشتري تذاكر كان قطار، وكله ما في إنسان أصلا، لا امرأة ولا التذاكر، يعني مجرد تذاكر، بس إنه في الأخير يعطيك تذاكر اللي تبغاه وأنت تسولف معها وتقول له أنا أبغى كذا وأروح هنا وأدري إيش كذا، يعطيك تذكرة. هذا أبسط شيء. بس إيش صار؟ إنه يعني ليش جبت المثال ذا؟ لأنه كم عدد الموظفين اللي كانوا هنا يشتغلون وراحت وظائفهم. فمثلا هذا على نطاق وظائف، على نطاق تطور صحة الإنسان، يعني أن الذكاء الاصطناعي ودقته في تعريف حالات السرطان، إنه يقدر يعرف وجود السرطان قبل لا يبدأ يكتشف الإنسان بسنوات. فأنا أبغى أبين لك إنه في أماكن كثيرة تقدر تلمس، يعني مثلا زي السيارات ذاتية القيادة. يعني صح إن إيلون ماسك قال إن في 2021 السيارة بتطلع من لوس أنجلس إلى نيويورك لحالها وما سواها، بس إنه اللي واصلين يعني عادي إنها تصير، إنها وعود لم تحقق، ولكنها ليست كذبة. أوكي. تأخرت، بس اليوم في تجريبي موجود في أمريكا اللي هو سيارة ذاتية القيادة بالكامل من تسلا، وفي برضه جوجل. طيب مشكلة، خلينا نبدأ من الأخير. فقصدي إني أنا ألمس الذكاءات من الآلة في كل مكان يمين ويسار اللي تخليني بس أتحسس جيد. مش خلينا نبدأ من الأخير اللي هو موضوع السيارات ذاتية القيادة. نفس الشيء. ذكية؟ إيه؟ السيارة ذكية؟ مشكلة إنك ما تقدر تعطي هذه صفة الذكاء على سيارة. موضوع الذكاء زي ما قلنا موضوع حيوي بيولوجي أكثر من إنه موضوع خوارزمي، وراح نجي لتفصيل الخوارزمية. لكن على موضوع السيارات ذاتية القيادة، الحين أشهر شركتين في الموضوع، ويمو اللي تابع لجوجل، نسيت اسمها اللي تابع للجي ام، كروز اللي تابع للجنرال موتورز. طيب أول شيء كروز، والكلام إلى الآن أو إلى قبل فترة كان على أنها تامة الذاتية، هي تشتغل بنفسها تسوي كل شيء. لكن طلعت تصريحات بعد منهم إن كل سيارة، هذا كلام في كروز لسه جايين الويمو، كروز طلعت تصريحات بعد ما صارت فضايح عندهم. من الفضايح مثلا إن واحدة من السيارات ما انتبهت، الامرأة كانت تقطع الشارع فدعستها، ما وقفت، لا بالعكس كملت دعست فيها وطلعت. فهذا الشيء سبب ضجة وقتها وطلعت التصاريح. فكانوا يقولون فطلع التصريح مثلا من أصحاب الشركة، قالوا إن أصلا الكل سيارة 1.5 إنسان يشتغل عليها عن بعد. طبعا ما يتحكم فيها تحكم تام، أكثر من أنه في الأماكن اللي صعب الآلة تمشي فيها، في الأماكن المعقدة، في الأماكن اللي فيها بشر كثير، فيضطر الإنسان من مركز القيادة يتحكم فيها. فهنا الموضوع ما هو تام القيادة، زيادة على أن إلى الآن التجربات كلها في مناطق صعبة، في مناطق مصممة أصلاً لسيارة، صعب لو جبتها عندنا مثلا هنا في الرياض ولا في أي مكان، صعب أنك تقدر تشتغل عليها. فهذا بالنسبة للكروز. وطبعاً الفضائح انتشرت من بعدها، أن أنت مثل قاعد تسوق سيارة ده. كان الهدف أنهم يشيلون السواقين، حين لا زادوا 50% السواقين، بما كانت السيارة الواحدة يشتغل فيها واحد السواق، صار 1.5 على كل سيارة، بما 50%. فهذه التكلفة تلحظها مثلا في ويمو طلعوا ميزانيتهم، وفي نفس الوقت في مكان ثاني طلعوا عدد التكاسي اللي مشيت في أمريكا خلال سنة. فالناس حسبوا الميزانية، طلعت أن الرحلة الواحدة تكلفهم تقريبا 20,000 ريال. إيه، فبدل ما أخذ تاكسي يكلفني 50 ريال 60 ريال، صرت أخذ سيارة 20,000. ما له علاقة. لا الحين جاي كان الموضوع. أنا الموضوع السيارات ذاتية القيادة ترى كان له ضجة إعلامية قبل 10 سنين. الحين ترى الموضوع فيه له يمكن شركتين 3 4 بالكثير. كانت أوبر عندها قسم في سيارات ذاتية القيادة، شاف الموضوع صعب باعوا قسمهم. فورد نفس الشيء، كمان كان صاحبهم يقول صاحب الشركة إنه في 2017 راح تظهر سيارات ذاتية القيادة للكل، ما ظهر شيء. وفورد الحين شبه متخفي في الموضوع. تسلا ما يحتاج نرجع نتكلم في إيلون ماسك.
موضوع السيارات الذاتية القيادة على سهولته، يعني أنت كل اللي عندك طريق تمشي يمين تمشي قدام، موضوع سهل جدا. مع ذلك على سهولته، على إن المدن أصلا مصممة للسيارات، يعني ما تقول إنهم ودوها في حواري بومباي مثلا بحيث إن البشري ما يقدر يسوق عشان تسوق السيارة الآلية، لا، في أماكن مخصصة لها، ومع ذلك الموضوع صعب. فمشكلة التوقعات اللي كانت على موضوع السيارات الذاتية القيادة إنهم هم تقريبا حلوا 90% من الموضوع. هو صح وقتها ترى أبحاث السيارات ذاتية القيادة ترى يمكن لها أكثر من 20 سنة، فالأبحاث من ذاك الوقت تقريبا حلت 90% من الموضوع. لكن الصعوبة ما هي في 90% الأولى، الصعوبة في 10% الأخيرة. صحيح. لأن عادي يعني لاحظ أنت نفسك مثلا وأنت تسوق، هذا اللي يسمونها long tail distribution أو توزيعات طويلة الذيل. في هذه الحالة يوم تحس نفسك تسوق، يعني 90% من مشيك تلاقي أنت ما أنت قاعد تفكر، داعس بنزين وماشي على قدام. لكن في 10% تلاقي مثلا صارت زحمة فجأة، في طفل قريب من الطريق أنت تبدأ تركز عشان ما يمكن يفلت من يد أمه ويمشي. الطريق مثلا انتهى، يعني أنا مثلا في طريق البيتي في مرات أحتاج أني أطلع فوق الحصى، الطريق مقفل. فهذه الأشياء هي 10% هي اللي صعب أنك تحلها. هنا في 10% دي هي اللي استسلمت الشركات، هي اللي الحين قاعدة تعاني ويمو ويعانون كروز، اللي قاعدين يدفعون بالملايين علشان تمشي الشركة. هل راح تمشي؟ أنا بالنسبة لي أتوقع ما راح تمشي. السيارات ذاتية القيادة مستقبلها في مدينة زي نيوم، في مدينة تصمم أصلاً للسيارات الذاتية القيادة. أما يعني لو أحد كان يذكر مثلاً قبل 30 سنة أو أكثر، كان في وعود بالسيارات الطائرة، السيارات اللي تطير، اللي عندك مشوار بدل ما تروح في زحمة عادي تطير وتمشي. كان يشتغلون عليه وقت، إلى أن شافوا الصعوبات، شافوا الصعوبات من ناحية الصعوبات التقنية. وموضوع ما دخلنا في الذكاء الاصطناعي، فشافوا الصعوبات التقنية، شافوا الصعوبات من ناحية الحكومات. فالموضوع صعب عليهم إلى أن نفس الحالة اللي قاعدين نشوفها الحين في السيارات ذاتية القيادة، اللي الشركات شركة تترك الموضوع إلى أن يموت. هذا اللي أنا قاعد أشوفه في السيارات الذاتية القيادة. مع أن نرجع على سهولة ذاتية القيادة، ترى الطيارات الأوتوبايلوت اللي فيها الطيران الذاتي، ترى الموضوع له أكثر من 100 سنة، من أيام الحرب العالمية الأولى والطيارات ذاتية القيادة موجودة اللي هو الأوتوبايلوت. مع ذلك على أن موجود له أكثر من 100 سنة، هذا الموضوع ما انتقل للسيارات، لأن الطيارات الموضوع فيها سهل جدا مقارنة بالطيارات. وعلى هذا الموضوع، على أن الأوتوبايلوت له أكثر من 100 سنة إلى الآن كباتن الطيارات موجودة، ما فصلوا. هذا الكلام من ناحية الوظائف. فالطيارين إلى الآن بالعكس في حاجة لهم. فبالنسبة لي أنا حتى صراحة أني أنا يوم أسوق سيارة أو حتى أي إنسان عادي صعب أنه يثق أن ترى الآلة هي اللي تتحكم فيك، لأن أول شيء أنت ما تدري عن برمجتها، فما بيدك شيء. الشيء الثاني يوم ندخل في موضوع الأخلاقيات، إن لو جينا عند السؤال الفلسفي واللي أنت ما تدري عن الشركة كيف برمجت، بحيث أنه إما أنك تمشي قدام وتدعس 10، أو أنك تصقع تصقع في جدار على اليمين وتموت أنت واللي معاك. لو فرضنا أن الشركة قالت لا بالخيار الأول أنها راح تدعس، بالخيار الثاني أنها لا يموتون 2 أنت وزوجتك مثلا، ولا يموتون 10 القدام. هذا اللي قررته. هل هذا الشيء راح ترضى فيه أنت إن ما بيدك هذا الأمر اللي فأنت سوق وخاص على بركة الله، اللي إن شاء الله أكمل الطريق حي. اللي بالنسبة لي أنا يعني راح تكون فيه صعوبات في الذكاء الاصطناعي نفسه تصميمه، راح تكون فيه صعوبات من ناحية الحكومات هل راح ترضى أو لا، والشيء الثالث الأهم من ناحية العميل هل راح يرضى أنه يشتريها أو لا. فلذلك أنا أشوف أنه شبيه بموضوع السيارات الطائرة اللي مات فجأة بعد ما الشركات واحدة مشيت منه. طيب يعني أنا بقول إنه يعني بس يعني أحس كم حاجة، يعني أحس إن أنت متحامل والله، أحس هذا إحساسي. هو عنده تسلة فهو تحسس. لا استقبلين يعني لا لما تقول خلاص ماسك أحسن واحد. لا سيبك أيوه الحين أنا بقول لك على ويمو. أوكي يعني الفكرة نفسها غلط، يعني اللي أنت دخلت فيها يعني كونها غالية لا يعني إنها غلط. يعني كل التقنيات في البداية
تبدأ غالية ومن ثم ترخص. بس ما تقدر تطلق ذا الموضوع. يعني السيارات الطائرة، سيارة الطائرة مثلا، نرجع للموضوع، كانت غالية وموجود لها بروتوتايب، لها نماذج، ما في مشكلة، غالية وماتت وقتها. أوبر كانت تبغى تطلق تجربة برضو، إنها قالت إنه في 2025 يبغون يسوون هذا الكلام 2016 اللي هو تكاسي الطائرة وبطلوا. بس يعني موضوع ثاني، فكرة كأنك تجي للكمبيوتر في الستينات وتجي تقول هذا ما يعني مشروع فاشل. ليش؟ تخيل الكمبيوتر ب 600 مليون ريال، يعني ما أبيه. الموضوع ما هو موضوع حالة بأن الخطوات صح. يعني بس انت هذا الموضوع إشكالك الوحيد على ويمو مو بتقني، وهل إنه ذكي ولا لا، وهل الذكاء الاصطناعي اللي فيه يخلي الناس يعني. بس اللي ما يعرف ويمو هو إنه تطلب سيارة تاكسي تجيك إلى المكان اللي أنت فيه، توديك للمكان اللي أنت تبغاه، ما فيها أحد أصلا راكب سواك، هي لوحدها تمشي. فهذا يعني إذا ما هو ذكاء اصطناعي أنا ما أعرف وش. لا شوف، هو أنا أقول لك من ناحية الذكاء الاصطناعي ما أشوف استحالة جدواها المالية ما ودي ندخل فيها. لا شوف، من ناحية الاستحالة ما أقول لك إن السيارة مستحيل إنها تسوق في الشوارع، لا عادي. حتى ما أشوف في استحالة مثلا بوجود السيارات الطائرة، لكن إن هذه الفكرة اللي في ذهن الإنسان تطبق على الواقع وتكون زي السيارات العادية، موضوع ثاني. أنا أشوف إنه صعب. بس هذا موضوع ثاني. هل يصبح مسألة اقتصادية، مسألة إنه رائد أعمال يروح يقنع الناس فيها، شركة تسويق تقنع فيه، يعني مسألة بسيطة. يعني زي اللي يقول وجد الأحسنة إنه الناس ما تبغى السيارات، فعلا ما كانوا يبغوا السيارات وبعدين صارت السيارات. يعني مسألة تقبل الناس لها من عدمها موضوع غير تقني. بس هل المشكلة أنت قاعد تيجي على الأشياء اللي اليوم موجودة في السيارات ذاتية القيادة ذكية؟ هل هو ذكاء اصطناعي مذهل؟ شوف يعني بس فإذا وصلوا له يعني عادي نقدر نمشي لأشياء ثانية اللي بترجعنا إذا برجع للتبويب السابق اللي هو كان إنه هذه الدلالات اللي يمين ويسار تخلينا نقول إنه فعلا تطور الآلة. يعني تشات جي بي تي ترى تطور مذهل، يعني يخلي الناس تقول أوبس ما كنا نقدر، يعني صار أحسن مني. شوف مشكلة الفكر هذا سماه درايفرز بالفيرست ستيب فوليسي أو مغالطة الخطوة الأولى، اللي الواحد يقول يلا دام إني أنا مشيت الخطوة الأولى في هذا الشيء فأنا راح أصل. أول شيء، هل الخطوة الأولى أصلا صح؟ بمعنى أنا الحين لو طلعت الدورة الثانية عندكم أكون قريب من القمر، أقرب من هنا الحين. صح. لو أطلع في السطح أكون قربت أكثر. صح. لو أروح أعلى برج في الرياض أكون أقرب من قبل. صح. فأنا الحين قاعد أمشي بثبات للقمر، خلاص كل اللي علي أشوف أقرب عمارة لين ما أصل للقمر. هذا هو الكلام اللي أنت قاعد تقوله، اللي عندنا خطوات معينة وصلنا فيها فإحنا راح نصل للنهاية. أنت تحتاج أول شيء تثبت لي أن هذه الخطوة هي الخطوة الصح في الطريق إلى النهاية. ما راح تقدر. أنا أقول لك إن ما في أحد يثبت، ما عندي مشكلة إنه ما حد داري وين رايحين، بس إنه احتمال. فسؤالي كيف أنت قطعت بوجود هذا الاحتمال؟ بس على طار الفيرست ستيب فوليسي، مغالطة الخطوة الأولى، كان يقول إنها منتشرة كثير عند أصحاب الذكاء الاصطناعي. اللي كل ما سووا شيء قالوا إحنا قريبين. يعني هربرت سايمون ليش كان يقول إن بعد 20 سنة الآلة ستغلب البشر؟ لأن كان يشوف البرامج اللي سواها كانت صح، برامج فيها من الذكاء، فكان يقول إنه خلاص الموضوع بس نشتغل عليه أكثر لما نوصل لذكاء البشر وننتهي. لذلك صعب إنك تقول راح نوصل. أنا مشكلتي في ذا الموضوع إن العقل أعقد شيء عرفته البشرية من تاريخها في الفلاسفة الأوائل وما قبل. فموضوع بهذا التعقيد كذا يحز في خاطري، يعني إن الناس يجون يستساهلون فيه. اللي موضوع ترى كلها 2-3 وإحنا غالبين هذا الشيء اللي نشوفه أعقد من كل المجرات، أعقد من أي نظام كوني ثاني، أعقد من أي شيء. هذا الموضوع ببساطة كلها 2-3 وإحنا منتهين منه. طيب إيش رأيك لو قلت لك أنا إنه 2-3 أوكي، وهذا أتوقع أن أغلب الناس يعني هذا تقدر تشوفه، يعني تتنبأ فيه، أو قول 20-30 أكثر. طيب إن يعني بغض النظر نوصل ل AGI ولا لا، أوكي، إلا إن الآلة والروبوتات ودمجهم مع بعض بيخلي كثير من الناس ما تدري جالسة تسوي، مما سيحدث بلبلة أو خلل في التركيبة الاجتماعية. بس من ناحية الوظائف، مشكلة الكلام في الوظائف إنه كله كلام، والله كله كلام صدق.
والله ما هو صدق، والله كله والله صدق يا عبد الله يا اخي، لان الموضوع يعني شوف يعني مثلا دقيقه كانوا يقولون العلماء ان 2017 ما راح تصير في حاجه ل اخصائيه الاشعه بسبب الذكاء الاصطناعي. يعني موضوع ذكاء اصطناعي. احنا الحين في 2024 ولسه اخصائي الاشعه بالعكس مطلوبين باكثر من قبل. يعني لدرجه ان مثلا من الاشياء الثانيه اللي كانوا يقولون ما راح تكون لها حاجه سائقي الشاحنات في امريكا. كانوا يقولون بسبب السيارات الذاتيه القياده، نرجع نفس الموضوع، لن تكون في حاجه. سنه حددوها اتوقع والله 2020، بس انها بيصير. لا بيصير، تحتاج انك تدلل عنه بيصير. لان اليوم جالس تشوفها، اليوم في سيارات وشركات ايوه، بس هل الشركه راح تدفع 20,000 للرحله الواحدة ولا راح تدفع الموظف ما ادري كم ياخذ؟ ما عليك. فاذا دخلنا في المسائل الاقتصاديه، ايوه هو الموضوع، شوف هو الاقتصاد عن دام الموضوع عن وظائف الناس، فهو موضوع اقتصادي في المقام الثاني. يعني اذا اخذنا يعني القوانين الطبيعيه والترند التاريخي، منطقي ان الاشياء تبدا غاليه وترخص. ما قد شفت شيء بدا غالي ما رخص. هو المشكله مو غالي والله، لكن اتوقع اقدر اطلع لك مثال يعني، بس مو مشكله عادي نقدر نمشيها. لكن بس على موضوع الوظائف الواحد ما يقدر يتكلم لين ما يكون عندك شيء. يعني مثلا يوم طلع ميدجيرني مثلا وبرامج الرسم بالذكاء الاصطناعي، كانوا يقولون خلاص انتهوا الرسامين. يعني ما حد يقدر يشوف ضحالة هذا القول إلا واحد يتعامل مع الرسامين. يعني أنا أتعامل مع الرسامين وأشوف إن الموضوع والله مو ميدجيرني اللي يشيلهم، إلا الموضوع ترى أكبر وأعقد من ذكاء اصطناعي تعطيه أمر ويولد لك صورة ما عجبتك، ما تقدر تقول له أعطيني الملف المصدر عشان أعدل عليه، لا تحتاج إنك تسوي صورة ثانية. فالموضوع لسه مطول. موضوع الذكاء الاصطناعي في الصور لسه له مشاكل ثانية. مو صحيح. أنا أقول لكم صحيح، أقول يعني أنا أقول لك إحنا في 8 نستخدم صح؟ إيه. فإحنا اليوم هو ساعدكم، لكن هل طردتم أحد بسببه؟ يعني ما وظفنا. يعني ما في أحد، لم تخلق وظائف لعدم وجود الحاجة إليه. هل طردت واحد من عندكم؟ يعني عدد يعني الموظفين واحد، عدد الوظيفين عدد كنا بنوظف عليه أحد لولا أننا نستخدم هذا بس. يعني فهمت علي؟ يعني والله عبد الله يعني واضح إن يعني بعطيك أمثلة. يعني ليس بالضرورة أن يستبدلهم اليوم كلهم قطعا، لا حتى بس بدل ما كان يجيب 100,000 واحد يشتغل، بيبقى أفضل 10% منهم هم اللي بيبقون، بس عندك 90% بتمحى وظائف. يعني مثلا كاشير أنت ما تحتاج كاشير، سائق أوبر وتاكسي يعني، بس هذا خلنا متقدم. شوف على الكاشير. طيب من سنين موجودة أجهزة الدفع والله من رخص العمالة في السعودية ولا لا عادي. أنا برا في بريطانيا يعني مثلا تروح أي محل تلقى فيه أجهزة الدفع الذاتي، تلقى على اليمين الكاشير. وكم العدد؟ تلقى 100 كاشير. ايوه بس ما اختفت وظيفتهم، ما بقي 2 كانوا 100. فانا اقول لك الموظفين اللي كانوا كاشيرز صاروا الحين ايش يسوون؟ صاروا اما انهم يسوون صيانه لاجهزه الدفع الذاتي، اما انهم صاروا عمال حوالين الخدمه للي يحتاج مشكله للي واجهته مشكله ويحلها. فانت شوف انت لو فرضنا انه صح راح يستبدل، فهو ما استبدل اكثر من ان وزع توزيع جديد. بدل ما صار في الموظفين هنا، لا خلاهم موظفين هنا. طيب خليني باخذ هذا المثال الحاله وخلينا نتفق على شيء يعني. يعني مثلا المتجر هذا كان فيه 100 موظف كلهم كاشير، اوكي، كلهم محاسبين، اوكي. تقدم الوقت، اليوم صارت 90 واحد آلي، واصلا حتى المساحه المهم كل شيء صار 90 واحد. وفي ناس اعادوا استخدامهم، خلوا واحد يشيك على الناس، يمر بينهم، اوكي. ففي واحد تلقاه دائما يمر يشوف اذا حتى عطل عنده ولا ما عرف يستخدم ولا شيء زي كذا. وفي 2 يخدمونك يعني لسه كاشير، اوكي. فالحين انا بتكلم عن 100 اصبحوا 3. وانت تدري وانا ادري ان الموظف اللي محاسب قطعا انه لا يملك مهارات تصليح الاجهزه، فما يمديك تقول انه تحول من كاشير الى صيانه اجهزه. ما يقدر، ما يعني هي مهاراته اقل من انه يعرف يبرمج او يعرف يصلح اجهزه. فهو قطعا انه ما صار يشتغل. تتفق مع بمعنى انه انطلق ما صار موظف اصلا، راح شركه ثانيه 100%. يعني البيانات عكس اللي انت تقوله، بمعنى ان معدلات البطاله قاعد تنقص سنه عن سنه، حتى بسبب تاثير كورونا. مع ذلك معدلات البطاله قاعد تنقص. فحتى لو واسلم يعني بالكلام اللي قلته صح، انه بدل ما كنا نحتاج عدد معين من الكاشيرز او الكشرات، صرنا
نحتاج عدد أقل بسبب وجود الآلات. أنا ما أنفي إن الآلة راح تنقص عدد الموظفين، لكن هذول اللي نقصوا ما أقدر أقطع زي ما أنت قاعد تقطع إنهم انتهت وظيفتهم وانتهوا من الحياة. لا ما أقول بس قصدي إني حتى ما بأخذ على إطار عام تأخذ اقتصاد كلي، بدي بس إنه يعني هذا التأثير الواضح، وخصوصا أن الآلة يعني ليست ذكية كفاية إنها تتغلب على البشر. عادي أنا بقول لك هذا بسلم لك إياه اليوم، بس إنها ذكية بما يكفي إنها تستبدل أغلب الناس اللي هم ذوي وظائف عادية بمهارات عادية، يعني ما عندهم مهارات معقدة تخلي شيء زي كذا. حتى تلقاها في الحرب، تلقاها في أماكن كثيرة إنه ما عاد يحتاج يطلع طيارة، يطلع درون، ما عاد يحتاج يسوي زي كذا، يصلح زي كذا. هل إنهم كلهم اختفوا؟ لا، بس إنها يعني كثرتها في أماكن مختلفة تخلي كثير من الناس غير قابل إنه يلقى مكان ثاني. بس فهل نقدر هو الموضوع ميلانا ميتشل لها مقالة فأربع أخطاء في توقعات ليش ما وصلنا للذكاء الاصطناعي اللي كنا موعودين فيه من سنين. كانت عندها 4 نقاط، منها اللي ذكرناها first step policy، مغالطة الخطوة الأولى. والنقطة الثانية اللي تعرف بمفارقة مورافيك بارادوكس. هذا إيش تقول المفارقة؟ إن الأشياء السهلة على البشر طلعت معانا صعبة جدا على الذكاء الاصطناعي، والأشياء اللي نشوفها صعبة على البشر طلعت سهلة للذكاء الاصطناعي. مثال ذلك الشطرنج. الشطرنج كان حتى آلان تورينج إنه يقول متى نقول إن الآلة غلبت البشر؟ يوم إن الآلة تغلب البشر في الشطرنج. مع ذلك هي تقريبا من أوائل الأشياء اللي غلبت فيها البشر. بينما شغل الكاشير العادي ترى الموضوع اللي غلبت فيه الآلة مو موضوع ذكاء اصطناعي، أكثر من إنها هي عندك آلة. أنت يعني الشركات في هذه الحالة بدل ما يخلوا الكاشير كاشير، خلوا العميل هو أصلا كاشير. فهم ما سووا شيء أكثر من إنهم قالوا للعميل تعال أنت اجلس مكان الكاشير، أنت حاسب بنفسك وانتهينا. ما في ذكاء اصطناعي في الموضوع. مع ذلك أنا أسلم. أنا بقول لك ما في ذكاء اصطناعي، بالعكس هو أدنى درجات، مجرد آلة بسيطة جدا. إيه عادي. تقرأ الرقم. أنا أسلم لك بأن الآلات تأثر على حركة الوظائف. هذه من السيارات من زمان، التكاسي كيف أن البشر كانوا يوصلون بالأحصنة مثلا زي التكاسي، جاءت السيارات بدالها، ما صار في أحد يوصل بالأحصنة بس صاروا يوصلون بالسيارات. فأنا بالنسبة لي موضوع الوظائف أنا موضوع لا أدري فيه، يعني بمعنى أن أتبع مذهب اللا أدرية اللي ما أقدر أقول لك أن الآلة ستستبدل البشر وأن البشر راح يكونون عاطلين في هذا الموضوع، مع أن البيانات تقول أن معدلات البطالة في غالب دول العالم قاعدة تنقص. فهذا الشيء يقول أن الآلة ما هي قاعدة تأثر التأثير اللي يستبدل البشر، أكثر من أنه ممكن صارت الآلة تعين البشر، فصار في تعاون بين الآلة والبشر، ما صار في استبدال في الموضوع. هل هذا المنحنى راح يمشي إلى عشرات السنين قدام؟ بالنسبة لي ما أدري، ما أقدر أحكم. أنا مشكلتي مع اللي يخوف أمر الناس درجة أن جاتني رسالة لأحد كان يدرس محاماة، فكان يقول إن الذكاء الاصطناعي جاني إنه راح يستبدل البشر في المحاماة، فهل تنصحني إني أشوف تخصص ثاني؟ أنا هذه هي مشكلتي مع التخويف الناس اللي زي كذا. المحامين إلى الآن الحاجة لهم لا، والمشكلة إنه كان يدرس تخصص دقيق في المحاماة أغلب البشر ما يعرفونه عشان تعرفوا الآلة. فالمحاماة جربت شركة طيران مثلا في ChatGPT خلته يحامي عنها، وورطها بقضايا، ورطها بأنها تدفع غرامات كثيرة. فموضوع استبدال الآلة للبشر الناس المفروض يهدون فيه، ما هو لأن الموضوع مستحيل القطع فيه، لأني أنا بالنسبة لي ما أدري، أكثر من أنه ترى قاعد تخوف ناس الحين قاعدين يدرسون. فالموضوع انتظروا، خلوا الشيء يبان. أنت قاعد الناس قاعدين يقولون راح يستبدلون مثلا الدكاترة، راح يستبدلون الدكاترة من النوعين اللي هو طلاب الدكتوراه اللي متخرجين بالدكتوراه والأطباء، راح يستبدلون كلهم الاثنين، فما راح يكون عندنا باحثين. الذكاء الاصطناعي راح يستفرد بالعلم لوحده. الذكاء الاصطناعي يعطون أشياء ما بان ولا 1% حتى من هل هذا الشيء راح يصير ولا لا. يعني ممكن لو أحد جاء قال لي أني أنا أبغى أشتغل كاشير مثلا، ممكن أقول له موضوع أنه بس ترى في آلات الحين قاعدة تشتغل شغل الكاشير، فشوف هل هذا الشيء مناسب لك ما مناسب.
في هذه الحالة ممكن أتكلم. أما أنك تعطيني سيناريو خيالي وتخوف الناس من واقعهم، هذا اللي أنا ما أرتضيه ولا أقدر صراحة أني أتكلم فيه، لأن بالنسبة لي موضوع ما حد يدري. ممتاز. موضوع في علم الغيب يعني. طيب ممتاز. فليش يعني أحس إن إحنا متفقين إنه ما ندري هذا الموضوع بالنسبة للوظائف. أيوة، أنا بالنسبة لي أقول ما أدري بس فقط. يعني أما غلبة على البشر موضوع ثاني. فليش تدري؟ طيب ليش أدري؟ أول شيء عندنا أدلة عقلية، تجريبية، نقلية، يعني من هذه الثلاثة الأنواع باستحالة هذا الغالبة. خلينا نبدأ بجون سيرل مثلا. جون سيرل له حجتين. له حجة الغرفة الصينية. في الغرفة الصينية إيش يقول؟ يقول تخيل لو أني أنا دخلت غرفة، موجود في الغرفة كتيبات فيها تعاليم كل شيء، تعليمات كل شيء أحتاجه علشان أجاوب بالصيني. بمعنى أنا ما أعرف اللغة الصينية، أدخل هذه الغرفة تجيني ورقة من الخارج بسؤال باللغة الصينية، أنا ما أفهم صيني، فأجي للكتيبات هذه يقول لي إذا شفت هذا الأمر أو إذا شفت هذا الرمز اكتب هذا الرمز، شفت هذا الرمز اكتب هذا الرمز. فهو يشوف الكتيبات هذه، يجاوب على نفس الكتيبات والتعليمات اللي موجودة ويطلع النتيجة. النتيجة طلعت معه صحيحة. فالسؤال الحين، هل جون سير فاهم اللغة الصينية؟ لا، هو بس عنده تعليمات اتبعها بدون ما يفهم الصينية. بس قال له بالإنجليزي مثلا إنه إذا شفت الشكل مربع جاوب بشكل ما أدري كيف اللغة الصينية ورموزها، فإذا شفت هذا جاوب بهذا، إذا شفت هذا جاوب بهذا. فهو اتبع التعليمات وجاوب صح. هل هو فهم؟ ما فهم. فمثل جون سيرل في الغرفة مثل الآلة. الآلة عندها تعليمات، خوارزميات. الخوارزميات إيش هي؟ إلا خطوات تتبعها بطريقة منتظمة بدون عشوائية إلى أن تصل للنتيجة. فلذلك ده من الآلة ما فهمت كما فهم أو كما يفهم جون سيرل في باقي حياته، فهنا الآلة مستحيلة إنها تفهم. فالآلة ده منها مستحيل إنها تفهم، نخرج أشياء كثيرة من الذكاء الاصطناعي. جون سيرل كمان عنده تقسيمات في الذكاء الاصطناعي. هو يقول لك عندنا معارف إبستمولوجيا وعندنا موجودات أنثروبولوجيا. فهو يقول لك المعارف إما إنها تكون معرفة ذاتية نسبية أو إنها تكون معرفة مطلقة. فيقول لك معرفة ذاتية مثلا أو معرفة مطلقة، مثلا إن أحمد شوقي عاش في العصر الماضي، هذه معرفة ما يختلف عليها اثنين. بينما تجيك المعرفة النسبية اللي يقول لك مثلا أحمد شوقي أشعر العرب، يجيك ناس يقولون لا المتنبي أشعر، لا مدري مين أبو تمام أشعر. فهذه من الناحية المعرفية، من عندك معرفة مطلقة أو معرفة نسبية. نجي من ناحية الموجودات، فنفس الشيء. الموجودات إما أنها مطلقة أو أنها نسبية. الموجودات المطلقة عادي زي أي شيء تشوفه في الحياة، زي السيارات، زي الجبال، زي أي شيء موجود تشوفه أمامك، كاسة أنت موجود مطلق. فهذا من ناحية الموجودات المطلقة. عندنا موجودات نسبية، بمعنى ما حد يقدر يتأكد منها إلا صاحبها، مثل الألم. يعني إحنا قاعدين نتكلم ما تدري هل أنا أشعر بألم معين أو في حكة أحك فيها أو شيء، فهذه موجودات نسبية. يجي الحين نوع جون سيرل ليش يقول لك؟ يقول لك المشاهد، يقول لك الأشياء الحين إما إنها تعتمد على المشاهد أو إنها موجودة وجد المشاهد أو لم يوجد. من ذلك نرجع مثلا الجبال. مثلا أنا لو البشرية كلهم أفنوا عن بكرة أبيهم، الجبال موجودة، الأشياء الموجودات كلها موجودة. بينما في أشياء هي على كلامه observer relative، أو إنها تعتمد أو نسبية تعتمد على وجود أحد يشاهدها. مثال ذلك الفلوس، العملات الورقية هي ورق، لكن إحنا بيننا يا البشر تعرفنا على أن هذه العملة لها قيمة. لو هلكوا البشر ما حد يعرف أن هذا الشيء له قيمة، هذه ورقة. مثلا مثال ذلك كمان على التفريق بينهم، شركة 8 ومقر شركة 8. مقر الشركة لو هلك البشر كلهم موجود زي ما هو، بينما الشركة نفسها في عرف الناس لو هلك الناس كلهم جاءوا استوطنوا الأرض كائنات ثانية، ما حد يعرف إنه هذه الشركة كان هنا في شركة اسمها 8 وهذه عقودها وهذه. فهنا
الأشياء اللي تقول تعتمد على الناس، تعتمد اللي تعتمد على وجود مشاهد ولا تعتمد على وجود المشاهد. الذكاء الاصطناعي والآلة لأنها هي أصلا رياضية، بمعنى أنها هي تعطيك أرقام. يعني شات جي بي تي مثلا يوم يطلع لك نص، هو ترى ما يعطيك كلمة، هو يعطيك نص من 12,000 رقم ويقول لك مو نص، كلمة من 12,000 رقم. هذه 12,000 رقم إحنا بفهمنا نحولها إلى كلمة تفهم. لذلك الذكاء الاصطناعي في هذه الحالة هو شيء ما هو مطلق، هو شيء نسبي. بسبب وجودنا وجد الذكاء الاصطناعي، لأننا إحنا حولنا الأرقام إلى موجودات إحنا فهمناها، فتحولت من غير المفهوم، الرقم اللي ما حد يفهمه أو الشيء نسبي، إلى شيء قدرنا نفهمه. هنا نجي بالنسبة لجون سير، كان يقول إن الأشياء اللي observer relative أو اللي تعتمد على وجود الوجود المشاهد، كان يقول هذه ممكن يكون في علم لها. لذلك يقول مثلا الأموال، الفلوس، على أنها تعتمد على وجود المشاهد، لأن عندنا علم الاقتصاد اللي يدرس هذه الأموال، مع أن لو اختفى البشر اختفى الاقتصاد أصلا، مع ذلك في علم يدرسه. لذلك هو يقول أن الوعي له علم يقدر يدرسه، مع أن جون سير على أنه أصلا فاهم الموضوع، لكنه الخطأ في الموضوع هنا أن ما سبب فهم الناس للأشياء إلا وجود الوعي. فالوعي نفسه ما هو شيء يعتمد على الوجود البشري، الوعي شيء موجود أصلا في الناس، فما يعطي الأشياء قيمته، ما يعطي الوعي قيمته إنه وعي. الوعي موجود بدون وجود الأشياء الثانية. لذلك أنا لا أرى بوجود يعني علم يقدر يدرس الوعي. يعني مثلا لو واحد يشوف علوم الأعصاب مثلا، في عشرات النظريات اللي تحاول تدرس الوعي، لأنهم يقولون يعني، ومنهم جون سير يقول ما نقدر نسوي ذكاء اصطناعي أصلا فاهم وواعي ويغلب البشر مثلا أو شابههم، لين ما نفهم الوعي بعدها نطبقه على البشر، نطبقه على الآلات. فموضوع الوعي في عشرات النظريات اللي تدرسه، ومع ذلك كلهم يختلفون فيما بينهم. ما تجد علماء متفقين على نظرية هي النظرية الأم، هي النظرية الأقرب للواقع. يعني مثلا كانت في عريضة قبل فترة قريبة وقع عليها أكثر من 100 عالم أعصاب، كانوا يشتكون من نظرية اسمها IIT Integrated Information Technology أتوقع، اللي هي نظرية طبعا أنا ذكرت كلمات إنجليزية كثيرة في كلامي، هذا الشيء ما هو عيب في العربية، بالعكس لو في من ضعف فالضعف مني إني ما أقدر أترجمها، لكن العربية بالنسبة لي قادرة على كل شيء وقادرة على هذه الترجمة وأكثر من كذا. عموما نرجع للIIT اللي هي نظرية المعلومات المدمجة تقريبا بهذا معناها. هذه النظرية مشهورة جدا، وهي اللي متعارف عليها عند عامة البوب ساينس، العلوم الشعبية اللي ينشرون العلوم، مثلهم بعض ما ذكرت أنت. مثلا ما يحتاج نقول اسمه ما قلت أحد أنه ذكرت. المهم ما لنا نرجع للIIT. في الIIT على أنها مشهورة ونشرت لها أبحاث في نيتشر، نشرت لها أبحاث في ساينس، إلا أنهم طلعوا علماء ب100 عريضة، ب100 توقيع على هذه العريضة، يقولون أن الIIT سودو ساينس، الIIT علم زائف ما يقدر يدرس الوعي، فلا تخربون وعي الناس، لا تخربون وعي الناس في علم الوعي بأنهم تعطونهم شيء علم زائف. طبعا استطردنا شوية في موضوع الوعي. هذه الحجة الأولى اللي عبارة عن حجتين، حجة جون سير في الغرفة الصينية، وحجته بأن الذكاء الاصطناعي أصلا يستمد وجوده من البشر. فإن هلك البشر هلك الذكاء الاصطناعي، لأنه ما هو موجود أصلا، هو يعتمد على أحد يفهم الأرقام. في حجج ثانية، يعني مثلا إذا تبغى، يعني عالم الرياضيات جودل في الثلاثينات تقريبا، كان العلماء، وذكرتها في المقال، كان العلماء يتمنون يعني بأن يثبت كمال الرياضيات واتساقها، بمعنى أن الرياضيات تكون كاملة. الكمال يقصدون في أن أي نظرية نقدر نثبتها، بمعنى عندك هذه النظرية، نظرية فيثاغورس مثلا، نقدر نثبتها إذا مشينا من المسلمات الافتراضية الأولى. هذا بالنسبة للكمال. كانوا يأملون في الاتساق، بمعنى أن ما يكون عندنا في الرياضيات تقدر تثبت نظرية وضدها، فيكون عندك عدم اتساق، أن النظرية وضدها موجودة في الرياضيات. فكانوا يأملون بهذا الاثنين. جاء جودل
وأثبت بمبرهنتين، ممكن ندخل في تفاصيل إذا بدكم. جودل كان يقول أو مستخلص نظريته إن ما يكون عندنا نظام يحتوي على العمليات الأساسية الرياضية مثل الرياضيات يعني، ويكون كامل، بمعنى إنك كل نظرية تقدر تثبتها من المسلمات الأولية. هذا الشيء راح يسبب مشكلة، إن بعض النظريات إلى الآن ما تثبت، لكن الناس يؤمنون بإثباتها مستقبلا. ممكن تكون من النظريات اللي تكلم عنها جودل اللي مستحيل إثباتها، فراح نقعد إلى فناء البشرية ونظرية لم تثبت. النظرية الثانية الجودل كان يقول إن النظام مثل الرياضيات ما يقدر يثبت اتساقه من نفسه، ما تقدر تمشي من أساس الرياضيات فتثبت الاتساق من نفسه، الاتساق يكون إثباته من خارجه. فجاء فيلسوف اسمه لوكاس، ومن بعده هم أكبر اثنين يعني حملوا لواء هذا الحجة، لوكاس فيلسوف، وروجر بنروز الفيزيائي الشهير الرياضي اللي حائز على نوبل أصلا. فمشوا من هذه النظرية، فقالوا إن أصلا الذكاء الاصطناعي يعتمد اعتماد كلي على الرياضيات. لولا الرياضيات لما وجد الذكاء الاصطناعي، لأنه أصلا ماشي بخطوات خوارزمية. الخطوات الخوارزمية هي أصلا في أساسها الطريقة الفعالة طبقت على الرياضيات. فلأن يقول أصلا الذكاء الاصطناعي في الرياضيات، والرياضيات فيها هذا النقصان اللي ما تقدر تلحظه من الرياضيات نفسها، فالذكاء الاصطناعي ما راح يلحظ هذا النقصان. بينما البشر بسبب وعيهم قدروا يلحظون هذا النقصان وأثبتوه، زي ما أثبتوا جودل. يعني إذا في بشري واحد أدى شيء، فهذا يعني هذا الفضل ينسب للبشرية كلهم أو على عقل البشر. فهذا شيء يدلك على أن الذكاء الاصطناعي لن يصل ما وصله عقل البشر. ورد على هذا الموضوع يعني هذا الحجة رد عليه كثير، يعني منهم كانوا يقولون نفس الشيء يثبت يقال على البشر، إن أنا ما أقدر أقول مثلا، كانت تقال في لوكاس إنه ما يقدر يقول بكلمة ويقول ضدها في نفس الوقت. بمعنى زي مثلا يجيك واحد يقول لك اقرأ هذه الجملة ليست صادقة مثلا، فكيف قاعد تناقض نفسك انك تقول قريتها مع ذلك هي ما هي موجودة. هنا يرد عليه مثلا كثير منهم إنجلمان مثلا، يقول ان البشر هم اصلا واعين، فهم واعين بالخدعة في الموضوع، بينما الرياضيات شيء صم ما يدري عن الخدعة في الموضوع، ما يقدر يخرج عن نفسه. بينما البشر يقدرون بالوعي يخرجون عن ذاتهم ويتأملون ويشوفون ان الموضوع خدعة، فما يحتاج اني اكمل فيه. هذا الشيء الخروج عن الذات اللي هو الوعي ما هو موجود عند الذكاء الاصطناعي عشان يقدر يعي من نفسه، لأن الذكاء الاصطناعي نرجع هو رياضيات، والرياضيات ما هو موجود فيها الوعي. هذا الشيء منتفي عن الذكاء الاصطناعي. وهنا شيء ثالث متغلبين فيه البشر على الذكاء الاصطناعي. في من الحجج الثانية حجة صاحبي كتاب Why Machines Will Never Rule the World، لما لن تحكم الآلات العالم، كتاب حديث صدر السنة الماضية تقريبا. فكانوا يقولون فيه وحجتهم منطقية، كانوا يقولون إن لنغلب البشر بالذكاء الاصطناعي لابد أن نطور ذكاء اصطناعي شبيه عقله كعقل البشر. عقل البشر نظام متراكب، الأنظمة المتراكبة أو الكومبلكس سيستمز، هذه الأنظمة مستحيل وصفها بالرياضيات، بمعنى ما تقدر بمعادلة واحدة تصف الأنظمة المتراكبة، ولها أدلتها، يعني شيء مثبت، ما هو شيء الواحد يعني الكل يتفق على استحالة وصف الأنظمة المتراكبة بالرياضيات، لأن فيها تداخل في الأنظمة، فيها عناصر كثيرة تتأثر بالموضوع، يستحيل وصفها بالرياضيات الموجودة عندنا الآن. لاستحالة وصف عقول البشر. فنرجع للمقدمة الأولى. المقدمة الأولى: لنغلب البشر نحتاج ذكاء اصطناعي يشابه البشر. عقول البشر أنظمة متراكبة، يستحيل وصف الأنظمة المتراكبة بالرياضيات. الذكاء الاصطناعي أصل الرياضيات، يستحيل تحويل العقل البشري إلى ذكاء اصطناعي من هذه الناحية، بمعنى أنك ما تطلع معادلة تصف الذكاء البشري عشان تحطها في الرياضيات. مثال ذلك يعني أن مثلا كنا نتكلم عن المشين ليرنينج والديب ليرنينج، التعلم العميق وتعلم الآلة. ففي التعلم العميق يعني مثلا شات جي بي تي 3 الثالث، العوامل المستعملة فيه 175 مليار عامل.
يعني مثلا في المعادلات نعرف مثلا في المدارس س يساوي مثلا 5 صاد زائد 7 عين عشان ترسم لك خط مستقيم، ولا إذا صار 3 الأبعاد يرسم لك سطح. شات جي بي تي فيه له 175 مليار معامل. المعادلة هذه الوحدة فيها 175 مليار. هذه هي في الأخير معادلة رياضية. المعادلة الرياضية دي تخضع للرياضيات. الرياضيات فيها قصور زي ما قلنا، قصور من ناحية جودل، فيها قصور من ناحية زي ما قلنا في الأنظمة المتراكبة. لذلك يستحيل على الذكاء الاصطناعي أنه يشبه البشر في شيء من خواصهم. طيب كذا صارت عندنا كم؟ 4 حجج تقريبا. في الحجة الخامسة اللي هنا نبدأ ندخل في الدين، اللي هي الحجة النقلية. يعني إحنا نعرف من النقل من القرآن والسنة إن البشر يتميزون عن أي شيء ثاني بوجود الروح اللي فيهم، وإن لولا الروح هذه كان البشر ماتوا. فالروح أعطتهم الحياة، أعطتهم المشاعر اللي أعطتهم العقل نفسه، أعطتهم التعقل. مثال ذلك يعني مو مثال ذلك، شواهد ذلك يعني من السنة، إن مثلا الميت لا يعذب في قبره حتى ترد إليه روحه ثم يعذب. لو كان الجسد كافي لعذبوه بدون رجوع الروح، لكن الروح كان لازم أنها ترجع للجسد بعدها يعذب. لذلك الميت ما كان راح يشعر لوم الروح اللي أصلا موجودة في الإنسان الحي. في الحديث أول ما خلق الله آدم، إن أول ما خلق الله آدم دخلت الروح من رأسه إلى أن وصلت إلى أنفه ثم عطس، فصار فعل العطس، فقال الحمد لله. فتكملة الحديث، ففعل العطس والحياة اللي صارت ما صارت في جسد آدم الطيني إلى أن دخلت فيه الروح. مثال ذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم مثلا في الحديث، إن معنى الحديث أن الناس يسلمون على الرسول صلى الله عليه وسلم فيبعث الله إليه روحه ليرد على الناس السلام. لو كان الجسد يكفي لما ردت إليه الروح. الخامس والأخير مثلا من أفعال الأرواح في النقل، إن الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف، أو ما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. فهذا شيء ثاني، إن تعارف الناس وتناكرهم له في الأرواح دخل. والروح قل الروح من أمر ربه وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فالروح من أمر الله، وإحنا ما بيدنا نعطي أحد الروح أو ننتزعها منه. فالذكاء الاصطناعي أو الآلة ما نقدر نعطيه روح أو ننتزعها منه لأن أصلا ما فيه. فهذا دليل خامس، وهذه 5 تامة يعني إن شاء الله. وأتوقع فيه أدلة ثانية يعني لو تبغى نستمر. شو علاقة الروح بالذكاء الاصطناعي؟ أقصد الذكاء الاصطناعي يقدر يؤدي مهام كثيرة قاعد يسويها ويغلبني فيه. يعني يقصد ما فهمت علاقة الروح بالذكاء الاصطناعي. يعني مثلا الحياة ما هي موجودة في الإنسان إلا بسبب الروح اللي فيه، ولأنه كان كائن ميت. الشعور بالألم مثلا، لذلك ما يعذب الميت إلا بسبب وجود الروح. التعارف والتآلف، المشاعر ما هي موجودة في الناس إلا بسبب وجود الروح. فإذا أخرجت الروح من الناس كيف وهذه الأشياء اختفت، فكيف تعطي الذكاء الاصطناعي هذه الأشياء وهي ما هي موجودة أصلا في الناس إلا بسبب وجود الروح؟ بس النقطة هنا إن لا يلزم ليتفوق عليه الذكاء الاصطناعي إنه يصير يشعر بالألم. أيوة، بس على كذا غير لازمة. لو فرضنا أن هذه الأشياء ال5 اللي ذكرناها إنها ما تكون إلا بوجود الروح، فهل تسلمون إنها ما راح تكون في الآلة؟ ما راح يكون في الحياة؟ بس إنها أيوة، بس على كذا شوف، عدم وجودها لا يعني إنه مو بذكي. لا مو هو على إنه ذكي ولا مو ذكي. هنا راح يكون إن الإنسان متفوق عليه بهذه الأشياء. هل الآلة تتفوق على الإنسان ببعض الأشياء؟ ما أنكر يعني أنا. ممكن تكون ضعف عند الإنسان. الحياة ضعف. يعني وجود شعوره بالألم، هذا لا يشعر بالألم، شعوره بالظلم يعني فيقدر. ايوه، بس إذا ما كان يشعر بالألم، إذا كان ما يتعرف على الناس، هنا صار عندك آلة زي الآلة المتعارف عليها اللي آلة ميكانيكية تؤدي مهام. بمعنى أن ما عندك الموضوع اللي يقول أن الآلة ستغضب فتؤثر على الناس بشيء، أن الآلة تستلذ بتعذيب الناس فتعذبها. موضوع أصحاب السنجلاريتي وما بعدها. لا بس يعني الآلة قادرة على أنها ما أدري وش أقصى شيء أنها تقدر تقتلك يعني بدون أي شيء يقدر يقتل أي أحد عادي لو طاحت طوبة من السقف. لا بإرادته يعني. هو شوف، موضوع الإرادة يتطلب وجود الروح، يتطلب وجود الحياة. كيف لميت أن يريد شيئا يعني هو هذا الموضوع، الموضوع الإرادة، موضوع الشهوة، موضوع الهوى، موضوع طلب الأشياء،
ما هو موجود إلا بسبب وجود الحياة في الناس، فإنهم يعني يطمعون لغاية معينة. هذا الطمع للغاية ما هو موجود إلا بسبب وجود الروح، موجود بسبب الحياة. لو كان الواحد ميت ما كان يتطلب الأشياء، يعني ما طلع لنا ميت من قبره لغاية يريدها. فهذا الشيء اللي دام ما فيه لا غاية، ما فيه لا إرادة، ما فيه هذه الأشياء اللي ذكرناها كلها، فالآلة آلة في الأخير. يعني اليوم شكل الآلة اللي هي عليه اليوم يعني لا يزال فيه قصور كثير، لا يعني أن هذا شكل النهائي. صح؟ أيوة، أنا ما أكلمك أنا أتكلم عن الشكل النهائي، إنه هذه الأشياء موجودة فيه. أنا ما أتكلم عن الآلة الحالية. يعني الاستحالات اللي ذكرتها قبل شوية هذه استحالات في أقصى ما تقدر أن تصل إليه الآلة. في صعوبات عن الآلة الحالية ممكن نتكلم فيها، لكن الاستحالات اللي أنا ذكرتها هي موجودة في الآلة في أقصى صورها. يعني بس إنه أحس إن هذا اللي يشكل على أي أحد يسمع اللي تقوله، إنه غياب هذه الاستحالات وهذه الأشياء اللي ما تتوفر إلا بوجود الروح، حتى بغيابها ما يفرق مع الآلة. يعني الآلة طالما إنها هي قادرة يعني إنها تحقق أشياء كثيرة أنا ما أقدر أحققها كثيرة. يعني أحس هذا حتى يدخلنا في مسألة الغلبة النسبية اللي موجودة الآن، إنه لو غلبني في كثير من الأشياء فما قيمة إنه يغلبني في باقي الأشياء اللي هو ما يقدر يأخذها، يعني اللي بالروح. ما قيمة إنه يشعر بألم، يشعر عنده غاية، إذا هو يغلبني في شتى المناحي أو في مو مشكلة. أنا عادي أقدر أسلم لك بالغلبات الثانية، لكن لازم تسلمني بالغلبات الأولى إنها مستحيل. لأن إذا أنك مسلم بحجة الروح، بانعدام الروح عن الآلة، معلش وش الغلبات الأولى؟ اللي هي ما يقدر يغلبك في الحياة لأنه ما هو حي، لأن الحياة ما جات إلا إيش يعني ما يقدر يغلبني في الحياة؟ يعني ما يلزم يعني من هذه. أيوة، يعني دام أن الحياة اختفت من عنده، فكل شيء ما صار إلا بوجود الحياة، زي الإرادة، الغايات. مشكلة. أوكي، عادي، مو مشكلة. على كذا حلو، نقدر نكمل. بس إن الإرادة ما تقدر يعني إذا يعني عادي إنه ينهيك وينتهي. عادي، مو مشكلة. عادي أي شيء يقدر ينهيك. فغلب. طيب يعني كيف ينهيك؟ دقيقة، ما عنده إرادة، كيف ينهيك؟ يقدر ينهيني. يعني ينهيني ليه؟ ينهيني لا ينهي المقصد إنه بدون قصد. يعني قصدك لأن هو ما عنده قصدية. يعني هنا ندخل في موضوع الانتشاء، إن هل الآلة لها قصدية؟ هل حتى ممكن بالغلط، يعني زي المثال اللي يقول لك إنه علشان نبغى، يعني زي الآلة قبل شوية يمكن نتكلم عن السيارة ذاتية القيادة اللي دعست المرأة اللي قتلتها. مو في روبوتات صارت حادثة في مصنع من مصانع إيلون ماسك، إنه واحد من الروبوتات. تبي لا تغلط على إيلون ماسك أول شيء. راح يتحسن. هذا طعن عامل ما أدري إيش سوى. لا بس يعني حتى ما في مشكلة. يعني في فرضيات كثيرة أو أمثلة لكيف ممكن الآلة تدمر كثير من الناس أو تقتلهم بالغلط، يعني أيوة، أو بغباء. يعني عادي، هذا شيء بالعكس. المقالة ما تقول، يعني أنا ما أقول باستحالة هذه الأشياء، بالعكس ممكن الآلة يعني عادي موجود. مثلا الروبوتات الحربية تذبح في الناس، مو هو طبعا الغاية أنها تريد أنها حاقد على أهل هذا البلد فتبدأ تذبح فيهم، لا، أكثر من أن اللي برمجها أمرها بهذا الشيء. فالآلة أصلا ما تخرج عن شيئين: ما تخرج عن البيانات المدخلة فيها، أو عن أوامر المبرمج. طيب لو لا مو بصحيح. ليش؟ يعني زي ألفا زيرو، يعني أنا أقدر أجيب أمثلة كثيرة، بس يعني زي أيوة، بس يعني لا لازم في تكملة. جهلها الذي برمجها أم لم يجهلها أم علمها؟ بس دقيقة، فالأولى ما هو لازم. يعني هي ممكن تسوي أشياء ما أمرها، يعني غير بدون مدخلات، صح؟ لا، لازم مدخلات. يعني الآلة ما تتحرك إلا بمدخلات. ألفا زيرو بدون أي معرفة بالهذه، أعطوها قواعد اللعبة. طيب هذه مدخلات. أي لا بس ما علموها على اللعبة. بس عكس عكس ألفا جو. بس أعطاهم قواعد. ألفا جو شاف أخذ يعني القواعد بدون تمرين. يعني هي سوتها بدون بيانات مدخلة، وإنما أنها بالتجربة والخطأ. شوف، أول شيء فهي بيانات هي اللي جالسة تسويها. يعني يعني في الأخير زي ما هو حتى الإنسان ببيانات معينة لازم يمشي عليها. يعني شوف، أول شيء مثلا ألفا زيرو مثلا، أول شيء هو فهمت علي؟ إيه، فاهم. أول شيء هو أخذ الخوارزميات من البشري، فالبشري هو اللي صنع الخوارزميات. أول شيء. ثاني شيء، البيانات اللي تعلم عليها ما كان راح يخرج بقواعد اللعبة إذا المبرمج الأول ما أعطاه الحدود. بمعنى ترك قاعد تلعب لعبة فيها مربعات. يعني ليه ما لعب ألفا زيرو فجأة شطرنج مثلا؟ ما في. يعني هو أخذ البيانات الأساسية اللي يحتاجها علشان يتعلم، فالمبرمج أعطاه الشيء اللي يحتاجه. فإن الآلة يعني مثلا زي ما قلنا قبل شوية، أن شات جي بي تي 3
في له 175 مليار عامل، هذا ما يعني ان اللي برمجوه يعرفون ال 175 مليار. فانا اقول لك قطعا ايوه، فانا اقول لك الاله ما راح تخرج عن البيانات المدخله فيها، او عن نيه المبرمج، او عن مدخلات المبرمج، عالمها ام جهلها، هي موجوده. لانك انت اصلا الطريقه الفعاله ولا الخوارزميه نفسها تحتاج اوامر تمشي عليها مع مدخلات علشان تنفذ عشان تخرج لك المنتج النهائي. فلذلك انا اقول لك انها لن تخرج عن الشيء المدخل فيها. فما تقول ان الاله راح تسوي شيء من تلقاء نفسها خارج عن هوى وطلب فما يكون عندها هوى. بعطيك مثال ثاني. عندنا جوجل، ترجمة جوجل هذا المنتج، يعني أتكلم حتى عن أمثلة بسيطة، يعني حتى ما نتكلم عن الشغلات المعقدة اللي ممكن تحصل في المستقبل أو اللي تحصل اليوم في المختبرات. يعني هم أعطونا يترجم من اللغة وفجأة من تلقاء نفسه بدأ يترجم لغات ثانية بدون ما يطلبون منه. ايوه، هنا مو بدون ما يطلبوا منه. لا مو بدون ما يطلبوا منه، اكثر من انهم جهلوا كيف صار هذا الشيء، كيف اعطوه هذه الاوامر اللي خلاها تطلع هذا الشيء. فهو كان الآلة مطلوب منها ترجمة الإنجليزية إلى العربية، اوكي، هو فجأة صار يترجم الألمانية إلى الإسبانية. ايوه، هو انا ما اقول لك انا ما اقول لك ان المبرمج كان يدري عن هذه الاشياء. يعني مثلا ما اقول ان، يعني لو سالت شات جي بي تي عن الشعر، ما اقول لك ان المبرمج الاول جاء علم شات جي بي تي انه اذا عبد الله سالك فجاوب عليه كذا. انا بقول لك هذا الشيء، لكن هو ادخل له الاوامر الاساسيه، اعطاه القواعد، اعطاه البيانات اللي يحتاجها، هو تعلم على هذه الاشياء الاشياء اللي تكلمناها قبل، فصارت عنده خوارزميه كبيره يمشي عليها، مشي على هذه الخطوات اللي اصلا مستمده من المبرمج الاول مع البيانات، فجاوب علي. هل المبرمج الأول يدري عن الخطوات هذه؟ قطعا لا، لأن الموضوع دخلنا احنا في كمية بيانات مهولة علشان يقدر يستوعبها المبرمج. لكن جهل المبرمج فيها لا يعني أن الآلة ما اتبعت برمجته الأولى هو فيها. فموضوعنا بالنسبة الفرق بين أنا وياك، أو نقطة الاختلاف، إنك تحسبني أقول إن المبرمج قال له ترى إذا صار كذا سوي كذا، إذا صار كذا سوي كذا. لا، هو أعطاه برامج أو بيانات كثيرة، منها هو استخلص هذه القواعد اللي أصلاً حطها المبرمج الأول. لا بس أنا أختلف معك، كانت في نقطتك الأولى، يعني الثانية اللي هي إنه بدون بيانات مدخلة. يعني يلزم، يعني كيف بيشتغل بدون بيانات؟ لا، يعني إنه ما يلزم. أنا أقول إن الآلة لا تلزم إنك أنت تعطيها بيانات وعليها تروح تولد عليه من المدخلات فقط هذه. بس انت عبد الرحمن، بس كذا كيف الآلة تعلمت؟ يعني هي الآلة ما تعلمت إلا على بيانات أعطيتها إياها. يعني انت على الأقل أعطيتها سطر واحد، ممكن قلت لنا هذه اللعبة هي شكلها كذا وهذه قواعدها، بس هذه هي أوردي بيانات. هذا يعني لو على الأقل حد الأدنى. بس إن البيانات المدخلة قليلة. لا يعني هي الأساس اللي بس ينطلق منه الحل. فهمت علي؟ يعني مو كل شيء في يعني البرنامج. أنا ما أعطيته الحل وأنا ما أعطيته أي شيء، أنا أعطيته بس الفكرة العامة، زي لما أعطي الإنسان الفكرة العامة. أنا أقول له كذا. لا بس الإنسان عنده أشياء من داخله. الآن يعني فالآن يبدأ هو يعني يستخدم كل اللي تعلمه في حياته أو ما يعرفه في اللعبة هذه، يعني فيجرب ويغلط، يجرب ما أدري إيش، يعني يبدأ عليها يخترع يبدأ يلعب. الإنسان هي اختراع، في قصدي إن فيها عملية إبداعية. هذا اللي أنا بوصل. الإنسان أعطى الآلة شيئين، أعطاها البيانات الكبيرة اللي تحتاجها، وأعطاها الخوارزمية اللي تشغل فيها هذه البيانات. فبدون الفعل الأول اللي سواه الإنسان، طبعا لأن كمية البيانات كبيرة. أيوة، فلأن كمية البيانات كبيرة، الإنسان ما يدري عن كل تفاصيل في البيانات، والخوارزمية راح تشتغل على البيانات الكبيرة، فهو ما يدري. هو هذا اللي أقول لك، الآلة تعلمت على شيء أعطاها إياه الإنسان، فهي ما راح تخرج عن أوامر الإنسان جهلها معلمها. هذا اللي أنا أقوله. فهي ما عندها هوى، ولا عندها غاية، ولا عندها هدف، ولا عندها إرادة، ولا عندها وعي عليه تنطلق وتبدأ تسوي. فتقول لا والله اللي علمني إياه المبرمج الأول خطأ، فلازم أنا أتعلم على شيء ثاني. ولا لا، زي ما الإنسان، يعني مثلا لو قلت لك سوي شيء وأنت قلت لا والله اللي قال لي يا عبد الله خطأ، خلينا نسوي كذا، هذا الشيء ما تقدر تسويه الآلة ما عندها إرادة من نفسها أنها تخرج وتسوي. هذا نرجع لموضوع الروح اللي ما سبب هذه الإرادة، هذه القصدية، هذه النية، هذه الغاية، هذا الطموح، إلا بسبب هذا الوجود الأول. غير عادة. اتفق معك، ما تقدر تسوي خوارزمية عن الطموح. يعني أقصد أنك تقول لا اسمع، ترى هذه الأهداف الكبرى اللي موجودة في الحياة، أنك تعيش ما أحد يأذيك،
شكل الأذى هو كذا، لا أحد يفصلك، لا أحد يمد يد عليك، لا أحد أقصني هذه. هذا هو حلو، تقدر تسوي شيء زي كذا، لكن هل تسميها غاية؟ هل تسميه طموح؟ أم تسميه تتبع للخطوات؟ يعني هو عندها خطوات تسويها، إذا ما أذاني أحد زي مثلا قوانين آسيموف الثلاثة اللي كتبها في العام في القرن الماضي، اللي الآلة لا ينبغي لها مثلا أن تؤذي البشر، والآلة تنفذ كل ما أمرها البشر، والثالث الآلة لا تعارض تسوي غاياتها إلا إذا في تعارض للأمرين الأول والثاني. ما تقدر تحط زي كذا والموضوع فيه له غاية من غايات الآلة، فيه له إرادة من إرادات الآلة. الآلة ما تريد علشان تقدر تقول لها إذا أردت كذا سوي كذا. والموضوع هذا هو اللي عليه صاحب مقالة أن الذكاء الاصطناعي هو تقليد خوارزمي اللي تكلمنا في البداية، إنه algorithmic mimicry. نفس الشيء اللي الآلة فرقها عن الكائنات البيولوجية الحيوية أن الكائنات لها سبب تعيش علشانه. فمن المشتركات بين البشر وباقي الكائنات الحية اللي هو الغريزة، بينما الإنسان يختلف عنها بوجود القيم بوجود الفطرة. فهذه الغريزة موجودة عند الكائنات الحيوية كلها، بحيث أنها مثلا من غريزتها أنها تعيش. وجود الغريزة هذه ما هو موجود في الآلات علشان يكون عندها غريزة أنها لازم تعيش ولازم، اللي يصور يعني في أفلام الخيال العلمي. يعني مثلا من الأشياء اللي يقول تختلف بين الآلة والبشر، إنه الآلة ممكن يكون عندها أهداف، لكن لن يكون عندها قيم تمشي فيها على هذه الأهداف، بينما البشر عندهم قيم وأهداف. أهداف الآلة جاءت من قيم الإنسان يوم أثرت على أهدافه فأعطى الآلة أهدافها. الآلة ما عندها قيم تمشي عليها، ما عندها إنه لا المفروض إني أتحرى الصدق، لا المفروض إني ما أسوي كذا، المفروض أسوي كذا. ما عندها، هي عندها اتباع الخوارزميات. هل الخوارزمية كبيرة زي ما هو موجود في شات GPT، زي ما قلنا عندنا 175 مليار معامل؟ الخوارزمية كبيرة، الإنسان ما يقدر يتبعها، لكنها موجودة، سلسلة خطوات موجودة. فهذا اللي أنا أقوله، يعني موضوع غلبة الآلة يعني. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. يوم تقول إن الآلة ما تفهم الجمال وإنها واحدة من الأشياء هذه، طيب يوم تولد صور جميلة، يوم تولد فيديوهات جميلة، ما تقدر تعتبر أن هذا هي تفهم الجمال؟ يعني والبشر يشوفونها جميلة والله هذه الصور، ليه ما تعتبر إنها فهمت الجمال؟ من فترة بعد ما تنتهي الحلقة نكتشف إن في أسئلة، سواء أسئلة عند المنتج ولا أسئلة عندي، بس ما كان لها سياق في الحلقة، فصرنا نسأله بعد الحلقة. وهذه السواليف كانت حلوة، دائما حلوة، يكون الضيف فيها مرتاح أكثر، مرتاح من الكاميرا، فصرنا نصورها. هذه فقرة ما بعد الحلقة. الآن فقرة ما بعد الحلقة بتكون فقط لمشتركي 8، فإذا ودك تسمع بقية الحلقة تقدر تشترك في 8، سواء من خلال راديو 8 أو من خلال الرابط في وصف الحلقة. طبعا التكملة موجودة في راديو 8.